السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في بودكاست الخاسر في الكره مع الدراري تيم ديال براديو. رونديفو تقريبا ابدومادير. غنحاولوا ان شاء الله نكونوا بلو ريغوليي في الريتم ديال لي بودكاست وديما في الانتراكسيون مع الناس اللي كيسمعوا لينا، مع الناس اللي بحالنا باسيوني بالكره. راه كنقراو لي كومونتير كاملين وكنحاولوا نعطيو ان كونتوني دو كاليتي. دونك مولفين كنشكروا الناس اللي كيسمعوا لينا في الاخر البودكاست. هاد المره بغينا نديروها من الديبار حيت سامبلومون هادشي بلا بكم راه ما ساوي والو. عندنا بروغرام شارجي في البودكاست ديال اليوم حيت غنهضروا على لي زافيش دو روتور ديال 8 فينال ديال الشامبيونز ليغ، وجدنا لكم فيه واحد المنيو فيه اونتري بلا ديسير كلهم جبدات الودنين، ومعايا اليوم دي شيف كويزينيي اللي غيعاونوكم تجيبوا الفطور حيت كاين احتمال كبير تسمعوا لهذا البودكاست في اول ايام شهر رمضان. الدراري كيعرفوا يطيبوا تبارك الله. معايا الشيف يونس والشيف مسعود. مرحبا بكم الدراري. دونك عندنا مرحبا بك المقادير. أستاذ تنتا. الله يحفظك. مرحبا بك شيف بدر. عندنا المقادير لي زانغريديون ماتشات الشامبيونز ليغ نطيبوا بهم شي نقاش كروي ان شاء الله شهوه منه. دونك نبداو بالطبق الرئيسي، ريال مدريد ليفربول. عندي لكم سؤال مباشر الدراري، واش واش زيدان اللي بير باللي سي فريمون grand technicien, un tacticien, quelqu'un qui maîtrise l'art d'être un entraîneur, ماشي غير meneur d'homme, ولا كلوب اللي تفلس بزاف وما عرفش يجيري سورتو لا بروميير ميطون؟ لا بال عندك مسعود. أنا كنظن شي شوية منهم بجوج. قدر ما زيدان لعب على لي كاليتي ديالو وجد اون ايكيب لي لوجيك، زعما ما تفلسفش بزاف. عنده ميليتا وناتشو هما اللي فيه تربى بهم. ما فكرش شي 3 5 2 ولا شي تخربيقه، ماشي هذيك 4 3 3 عاديه ديالو. ولكن ليفربول ما دخلاتش بحال ليفربول. ليفربول فرقه اللي كتضغط نورمالمون عالي، فرقه اللي نورمالمون في الميليو التيران ديالها كتحاول تكونسيرفي الكره. داك النهار البلوك ديال ليفربول كان بوزيسيوني بطريقه غريبه، يعني ما هما بريسين عالي ما هما راجعين كومبليتمون سيتي. وراه شفناها مثلا في لاكسيون ديال البيت الاولاني. كروس كانت عنده في خاطرو العدد ديال الوقت اللي كان عنده في خاطرو باش انه يشد الكره يدور يدير فهمتي يدير لاباس ديالو سون اتر بريسي. راه وضحات انه كان خلل في كيفاش نبلاصي البلوك ليفربول وما سادينش كومبليتمون. يعني داك الخطر ديال انك تاخذ كواري طوال في الظهر حتى هو باقي، يعني ما بريسيتي عالي ما سديتي كومبليتمون. جوج بيوت الاولين راه جاو بهذه الطريقه هذه. في نظرك هذه كانت كونسين ديال كلوب ما عرفش يتعامل ولا مع ارنولد ولا لاباس مليمتري ديال كروس؟ انا جوستومون بغيت دونك كما نسولك قلت لك سي ميلونج دي دو. ولكن كنظن ان كلوب كان غلط في هاد لا جيستيون ديال الميطال الاولى، وهو اللي راه اعترف بها لا في الانترفيو مور الماتش لا بالشونجمون اللي دار في الدقيقه 40. انا بغيت نسولك اودولا ديال على هذا لو شوا ديال انه ما يبريسيش تريو ما يبريسيو ما يرجع با، هاد اونتر لي دو اللي خرج على ليفربول كليرمون لو شوا دي زوم. لو شوا انه يبدا بنبي كيتا. وي في نظرك علاش اختار يبدا ما بكيتا؟ ما عرفتش علاش نبي كيتا، لانه نبي كيتا ما كيلعبش الماتش في الاخر ضد الارسنال. جو بونس ما دخلش 5 دقائق ولا يمكن وقيلا دخلت 2 دقائق ولا 5 دقائق الاخر ولا ما عرفتش شنو داك الشيء. لاعب اللي ما لعبش تيتولير جو بونس 2021 كامله. ما عرفتش منين جات لي ديال يبدا اساسي في اهم ماتش ديال العام لحد الساعه، سورتو كو تياغو اونشيني ماتشات مخيرين من نهار رجع فابينيو مورا. يعني فهمتي كان شوا غريب. ما فهمت. انا كنشوف كلوب كنتفرج فيه في ليفربول من الماتش اللي جا الاولاني. كنظن هذه اسوء جيستيون من جهته دار زعما من نهار جا. ندوز عند يونس نهضروا شويه على الريال بيسكو ما كانش غير اخفاق ليفربول، كان حتى تري بون ماتش ديال الريال. جوستومون بغيت نسولك يونس على هاد لو تريو ديال الميليو، هاد لو تريو اللي ولا بريسك انكروفابل، كروس كازيميرو مودريتش. شنو هو السر؟ جو في سيتي واحد لانترفونسيون كان قالها من مور الماتش ديال اتلانتا كونتر ريال مدريد. وموريال سي ان جوور اللي ما نساوش، حيت سي ان جوور لاتام ولعب كونتر بزاف ديال الفراقي كومبري البارسا ديال 2009 و2011. وخرج بهذا انترفونسيون تيقول بان دوبوي داك البارسا ما عمرو لعب كونتر فريق اللي تيخرج بكره تحت الضغط بواحد الاريحيه
حتى الريال مدريد ديال زيدان. سي فري ريال مدريد ديال زيدان نقدروا نهضروا على بزاف ديال الحوايج ديال ان ستيل اللي ما كنشوفوهش، غير طلعوا سونطري، بزاف ديال الهضره اللي نقدروا نقولوا. ولكن لا كاباسيتي اللي عند الريال حاليا في الوجود ديال هاد اللعابه الثلاثي التريو اللي ديال الميليو كاسيميرو مودريتش كروس افيك لا طومبي ملي تيجي بنزيما il retombe entre les lignes باش كيولي ان كاتريام milieu les milieux offensifs. En plus, voilà, en plus de Vinicius, je pense qu'il est en montée de puissance dernièrement. Ça permet au Real Madrid avec واحد الطريقه اللي très fluide باش انهم كيخرجوا من تحت الضغط. Je pense que oui, évidemment, Klopp ما دارش كل شيء parfaitement, mais ils ont essayé. Je pense que Liverpool حاولوا انهم يضغطوا، ما خلاوش الريال انهم يخرجوا الكره من الكاري 18. مي سي جوست جو بونس كو لا كاباسيتي ديال الريال انها تخرج كره دو ماني ريبيتيتيف، يعني المره الاولى والثانيه والثالثه والرابعه تو فوا كو فوالا طون بريسينغ il est toujours à chaque fois on arrive à le casser. À un moment donné tu te poses la question ديال انك au moins tu te dis واقيلا خصني نرجع لو بلوك ان تو بتي بو. مي هنا ليفربول ما كانوش ترو ils étaient trop indécis, c'est-à-dire ما نو ميوس كنظن في كرونولوجيا الامور هادشي طرا بالعكس. بديتي في الاول ديال الماتش ان بلوك اللي ما طالعش، وملي في الميطا الثانيه دخلتي بتياغو حاولتي تطلع البلوك، وي كانت اون ريزيستونس للبريسينغ اللي خياليه، كان ان شو ديال مودريتش وكروس في الميطا الثانيه. ولكن او موان يافي جو كان في واحد الفتره كانت الريال ولات ريدوي لانها تلعب لي كونتر اتاك. بيان سور لا كاليتي انديفيدوال ديال الميليو تيران كتخليهم يريزيستيو البريسينغ، راه ماشي غتبريسيو مع اللي غادي تحل لهم بحال لعبها استون فيلا، ولكن او موان كتبعد الخطر على زعما لا ديفونس او ماكسيموم، سورتو انك عندك ديفونس سونترال اللي هاويه ماشي ديال داك السطاج ديال كره القدم ديال الكارتينا د الاصبع. ولكن تما لا، شوف ليفربول في 5 بروميير مينوت لي بروميير 5 مينوت كانوا بالعكس بريساوت فريمون. مني كتشوف غير اون باس كتديتروي لك لو بلوك كامل، حيت كتلقى اون باس يقدر يلعبها ميم با كروس، راه كيلعبها غير ميليتا و تو فوا بان لا باس يقدر توصل عند فينيسيوس نيجان. راه هنا تو بوز لا كيسيون، حيت باس بحال هذيك مره واحده صافي سي ان بوت. هنا تو بوز لا كيسيون ما كيرجعوش اللعابه، ما كيرجعوش بلا تعليمات. اللين ديفونسيف ما كترجعش، ما كتبلاصاش في ديك البلاصه اللي كانت بلاصيه فيها بلا تعليم. متفق معاك. الثانيه ملي لا لين ديفونسيف تبلاصات عالي شي شويه، ليفربول قدرت تانستالا واحد الوقيته في ميليو تيران ديال الريال، دور كره تشد الكره، ما تبقاش معرضه اشاك فوا ان الريال تدور كما بغات وتقلب على التقبه كما جاو منها جوج بيوت ميطا الاول. هذه ما نساوش مسعود باللي ليكيب ديال الريال مالغري لا كاليتي مالغري لا فهمتي سي عندهم اون كاليتي، ما نساوش كاليتي تكنيك ديال لي جوار و اون سيغتين انيماسيون اللي elle nécessite بزاف ديال لا كونسونطراسيون، باسكو الا جيتي تشوف دوك لي بتيت باس باش كيخرجوها شاك فوا سا دوموند بزاف ديال لي موفمون ديال لي جوار اي اون كونسونطراسيون في هاي نيفو. شوف شحال هما كيلعبوا مع بعضياتهم هاد لوساتور ديال الريال مدريد، راه كاينه اون كوهيزيون. جو بونس ils ont même plus besoin انهم يهضروا مع بعضياتهم باش يطلقوا باس. حيت عاوتاني باش نهضروا على واحد النقطه وفامي توني اكورج بهذا البلان هذا، لانه بداو كنهضروا قبل بحال كاينه ازمه في ريال مدريد ديال الدفاع، وي بارابور لي ستوندار ديال الريال، وان لي دو تيتولار ما كاينينش. ولكن انا ناضفو لعاب اللي عنده معدل ديال 25 ماتش في العام، ميليتاو لعاب اللي جا ستار من بورتو انترناسيونال مع المنتخب البرازيل، ناتشو حتى هو انترناسيونال اسبانيول، يعني لعابه ديال واحد المستوى اللي متعودين على هذا الستاج هذا ديال كره القدم. بار كونتر مثلا في الجهه الاخرى راه كنهضروا على ان كاباك اللي كان في شالك، لعب طيوح مع شالك هاد الفلالي كامل، وفيليبس اللي جو بونس هذه اول كومبان ديالو في الشامبيونز ليغ في حياته، عنده شي 3 ديال الماتشات في الوسط. فهمتيني؟ لا متفق معك، ولكن حيت انت قلتي ان بوين اللي انا جو فولي فريمون لو سوليني، هو ان ليفربول شدات سي انستالي بلوس في الاخر ديال الماتش. ما خصناش ننساو بالنسبه لي انا لي كلي ديال كيفاش الريال كتخرج من البريسينغ كيبقاو بغينا ولا كرهنا، حيت
Casemiro c'est plus un récupérateur qu'un créateur de jeu اللي كيعاونك في la sortie de بطبيعة balle. الحال. مي عندك ان كروس مودريتش اي بنزيما هما لي 3 جوار كلي في لا سورتي من البريسينغ. هاد لي 3 جوار ما نساوش بانهم سي دي جوار اللي من غير كروس واخا ما فايتش لا ترونتين. مودريتش اي بنزيما فايتين لا ترونتين، مي كروس واخا ما فايتش لا ترونتين. حتى كروس 31 ans d'ailleurs club des trentenaires. المهم ترونتينير مي il est le plus jeune فيهم. مي سي عمر كانت لا كونديسيون فيزيك هو لو ميور بوين ديالو. C'est-à-dire que les joueurs au-delà de la 70e minute, راه ما تيبقاوش بلا même qualité, بلا même vivacité. Et c'est vrai que après la 70e minute, si tu les presses, et هنا علاش شحال من واحد il pose la question علاش ريال مدريد مثلا contre ليفربول après 70e minute كيطيحوا البلوك. Parce que c'est la seule manière. إلا بقاو حالين لو بلوك avec l'ambition ديال انهم يبريسيو ويمشيو ماركي، وبالعكس ils vont commettre des erreurs وغيحصلوا فيها. زيدان il a été pragmatique. مني كيشوف بان دوك لي بياس ميتريس ما قاداش انها تخرج كره كيطيح لو بلوك اللور. نقدروا ناخذوا حتى لو دوزيام شوا ديال انه كونتر بارسا. البارسا il savait que كانوا عنده جوج لي شوا الميم سيناريو بالضبط. فوالا كانوا عنده جوج لي شوا، سي سوا انه يتورني في ليكيب ديالو ويقدر انه يضيع الليغا. واليوم الاتليتيكو تعادلات سكي في كيلي ان سول بوين دو الصداره. ما تورناش لعب بلا ميم équipe en sachant que il va prendre le risque. في الاول il a pris le risque, il a pressé, marqué 2 buts, il aurait pu salir le premier mi-temps 3 ولا 4 ولا 4 buts à la mi-temps نيشان. alors غير باش نزيد نغولونسي لو ديبا شويه معكم الدراري، بغيت نعطيكم اون ستات اللي بالنسبه لي ريبريزونطاتيف بزاف. ليفربول قدرت تكادري تيره وحده في الماتش الي مع الريال، هي مناش دخل البيت. واش ما كاينش حتى واحد العقم تهديفي عند ليفربول او نيفو د لانيماسيون اوفونسيف؟ ماشي غير مشكل في البريسينغ، ماشي غير مشكل في لو شوا ديال لي زوم بحال نبي كيتا، كاين حتى مشكل في لانيماسيون اوفونسيف ليفربول. شنو واقع الماني وصلاح؟ دايوغ فيرمينو ما بداش اساسي، جوطا اللي كان تيتولير. سيرتو ماني ماني تيدوز من ميزون فورم ا مون سونس. جو بونس كو حتى ليفربول ابري جو بونس كتوقع كاع لي غروند زيكيب ملي تدوز اون سيزون اللي تتكون فيها اكسترا اوردينير، حتى لي زيكيب ادفيرس ديالك تيوليو تيضربوا لك الحساب، تيحاولوا يقراو اللعب. on savait Justement. que voilà que Liverpool un peu اصعب ليفربول ولات لهاد الدرجه بريفيزيبل، يعني تلعب ضد ليفربول عارفهم شنو الطريقه باش غيلعبوا. كانوا بزاف ديال الحوايج اللي زون كوانسيدي في لو ميم طون. سي كو الميزون فورم ديال لاتاك اللي ما عندك فيرمينو ما بقاش فيرمينو، ماني ما بقاش ماني. جو بونس كو صلاح اللي باقي لو ميم ان بو بري avec bien évidemment الفراقي الاخرين اللي ولاو عاوتاني تيضربوا بان ils savent que la sortie de balle sous pressing c'est pas la meilleure qualité de Liverpool. Et je pense que Klopp il s'y attendait et c'est pour ça qu'il a recruté Alcantara. Sauf que بزاف ديال الحوايج ميم تياغو لونطام مي افون هذا البريسينغ العالي كان عندك واحد الحل ديالو هو فان دايك. كره 30 متر كتولي خطيره لواحد من لي دوزيري. ودي راه ملاحظه اللي عطاها ارتيتا مور 3 ديال الارسنال في لالي هذا العام هذا. يعني كتبريسيهم كتسد على كتماركي انديفيدويلمون لي ميليو تيران اللي يقدروا يخرجوا بها. كيخرج لك فان دايك تعطي باس 30 متر لصلاح عنده في لاكورس ديالو ولا الماني. هذا العام ما عندكش هذا لاطو هذا. Et d'ailleurs حيت شحال من واحد كيسول علاش ils ont recruté Kabak par exemple. Kabak c'est sa meilleure qualité et pourtant on l'a pas vu. Kabak c'est pour ça que هو تريكروتا. راه ما تريكروتاش parce que c'est un défenseur اللي بحال دابا مثلا اللي كتجي تشوف ريال مدريد ميليتاو في لا سورتي دو بال il est pas bon. ولكن إلا بغيتي يدير لك هذه الجواريان كلشي في بورتو كان اخر عام ديالو في بورتو الى في فيها ماركاج انديفيدويل لصلاح كان فيلد في ربع النهائي ديال الشامبيونز ليغ و سيتي ريوسي كان خلقوا ماتش كامل. C'est un joueur de marquage
وجو بونس كو هو ناتشو متكاملين لواحد الدرجه كبيره باسكو ناتشو سي ان جوار دو ليكتور دو جو اللي تيخرج يلكري لو فيت كو هو لعب بزاف اون طون كو لاتيرال خلاته يديفلوبي هاد لي بتي كريتير مي فوالا سي ان بوين تري فاليد ليفربول لو فيت كو فان دايك ما كاينش سي بيان ان بوين مي الريال حتى هما ايزون ان بو لا شانس جو بونس باسكو ملي لقاو انه عندهم لو شوا اونتر ناتشو اي ميليتاو كوميم ماتشات اللي لعب هاد العام ولعبهم كونتر دي زاتاك اللي بوكو موان في لا كاليتي وعطى دي ماتش كاتاستروفيك من نهار وقفوا عليه كونتر ليفربول وكونتر البارسا il a donné il a montré ce dont il est vraiment capable وهذه je pense que c'est des points que les je sais pas mais ما نقدرش نقول بان l'entraîneur تقدر تعطيه كريديتس في هذا البوين هذا مي سي لو جوار واش في هذاك النهار اللي كتحتاجو واش كان واجد ولا لا كيوقف معاك ولا ما كيوقفش معاك ميليتاو il a prouvé que c'est un très bon défenseur كان خصو غير يثق في راسو ويعطي داكشي اللي كان عنده peut-être même enfin ما عرفتش واش لا كومباريزون فالابل ولا لا مي الا عقلتو لانونس ديال ان فاران فيه كورونا وما غيلعبش بزاف ديال الجمهور الريال كانوا بيسيميست en sachant que même une partie ديال البوبليك ليفربول ما عجباتهمش هاد الاخبار هادي باسكو فاران انا شخصيا كنت طالع في لاشارنير فاران ناتشو ما كانش غتكون اوسي كومبليمونتير كو ميليتاو ناتشو بالمره وفاران سورتو في بليستوريك ديال الماتشات هاد العام ونص الاخرى راه خطا كينتظر فهمتي يقدر يدير لك فوت في اي لحظه وقف التنفيذ ما وقت نجي دايوغ اخر ماتش تقصات منه الريال من الشامبيونز ليغ مع السيتي فاران كان ديريكتومون ريسبونسابل جوج ماشي غير بيت واحد جو بونس كو دابا حاليا زيدان واخا يرجع فاران من كورونا ما غيلعبوش تيتولار ميليتاو ناتشو خداو عاوتاني سي مونتي دو كونفيونس في لي دو ماتش سي با لي دو ماتش ديال الدرب لعبوا كونتر ليفربول puis لعبوا كونتر البارسا ils ont gagné في les deux matchs ils ont encaissé باش نكونوا صريحين ils ont pas encaissé في des balles اللي bien créées ou tout c'est vrai que le centre contre البارسا خلاو فيه شويه surtout ميليتاو mais c'est vrai que c'était un geste ديال غريزمان اللي خلاه انه ما يديجاجيش لا بال السونتر كونتر البارسا خلاو فيها شي شويه بار كونتر ضد ليفربول كانت الكره رجعات طاحت قدام صلاح فوالا داك السيت لك ديال البارسا سي ان بو خلاو فيها شويه مي اون فري اون تري بون ليكتور لعبوا كونتر جوج ديال الفراقي اللي ما كدير تقدر دير لك اون موين ديال 10 سونتر فاسيلمون عندك ارنولد روبرتسون البا اي بورتون في لو جو اريان ولا في لي باس اللي كيدوزو بيناتهم عندهم اون بون ليكتور جو بونس كو غادي مزيان الريال باش الا غنهضر على الريال ونخلي مسعود يهضر على ليفربول من بعد جو بونس كو الريال حاليا قادين انهم باين غيعاود يدخل بالكاتر 3 ديالو واش غيدخل بفالفيردي ولا باسنسيو انا جوست ريست افوا مي جو بونس توت فاسون الريال غيحاولوا انهم يبريسيو ويحاولوا يماركيو سورتو باسكو سا ريست ريسكي الا ما ماركاوش يعني غيحاولوا يماركيو لو بلو تو بوسيبل. Et après, Liverpool, ils doivent s'y attendre. Un Real Madrid, au-delà de 70e minute, le bloc rétah parce qu'ils n'ont pas la capacité physiquement à le haut niveau, surtout le rythme, pas la bzef pour 90 minutes. Du coup, avec 70 minutes, le Real marque fait un ou deux buts. Liverpool, il a match marqué à chez but 70e minute, je pense la 20 minutes باش انا نجيب الماتش ديالها. انا الا سمحتي يونس قبل ما نبداو في البروجيكسيون على الماتش روتور بغيت نسالي والهضره على الماتش ديال لالي حيت فيه بزاف ميتقال. بغيت نهضر على واحد اللعاب اللي ماشي كلانكون ما تكنيكمون ماشي شي لعاب كبير بزاف الناس تسالوا واش داك اللقب ديال احسن لاعب في بريمير ليغ يستحق ولا لا اللي هو هندرسون. كون كان هندرسون في الماتش الي كانوا غيتبدلوا بزاف د الحوايج. علاش؟ حيت تيبيكمون فاش تلعب مع فرقه بحال الريال لعابه بحال
كروس ومودريتش ما خصكش تخليهم يلعبوا كورتهم تيبيكمون اللعاب وعطيتي 5 دقائق الكروسي قاد الكره بيان سور غيعلق فينيسيوس. فوالا دونك هندرسون كان من نوع اللعابه اللي كيدير هاد لاطاش ما تيخليش الميليو ادفيرسي كري اللعب. فاينالدوم ماشي افيكاس حتى لهاد الدرجه. يمكن كان تياغو وسورتو ما كانش كان الحال كان يكون احسن من كيتا. الشيء انا كما قلت لك نيت في البارح ملي عمات له ما بغاش يبدا بتياغو كيفكر الماتش روتو وداك التخربيق وبدا غير منير سي راك بديتي به تيتولير مثلا غير الماتش الاخر ضد ارسنال وراه داير ماتش تسجلو كونتريرمون كيتا وعنده داك البروفيل ديال ماركي انديفيدويلمون يهرس اللاعب يمشي ياخذ الصفرة على هذا ماشي تعطي 5 متر لعباد الله باش يقادوا لا باس اون بلوس كتعطي يمكن لو ميليو تيران لو بلو بريسي في الكره الارضيه تعطيه 5 متر ويقاد الباس ديالو في خاطر ما يمكنش. سورتو مينر من نوع اللعابه اللي كان يمكن يغطي حتى على ارنولد حيت باش نكونوا متفقين كان شارع فينيسيوس كان عنده شارع قدامه. كان خاص لعاب من الميليو اللي يقدر يغطي على الديفونس ديالك دوطون بليس كو فيها كاباك وفيليبس يعني دفاع هش محتاج على لعاب اللي غيدير هذا لو رول ديفونسيف. وسي هذا لو رول ديال هاندرسون كان سورتو كان كيغطي على ارنولد كيسمح له يطلع يسد بلاصتو كيدوبل معاه باش ما فينيسيوس لا بغا يدوز كيخصو يبدا بهاندرسون ماشي بارنولد ديريكتومون بحال الماتش الاخر. وي مي ما نقدروش نلصقوا شوف ما نقدروش نلصقوا هادشي باش نكونوا واضحين. انا بالنسبه لي كانت اون ايكيب افضل اون فاس انديفيدويلمون لا هذه سي كلير احسن منك انديفيدويلمون هو انك كوليكتيفمون تجرب امور تاخذ دي ريسك. داكشي علاش انا بالنسبه لي كان خصني تهز الريتم على الريال مدريد لا ديفونس لا لين ديفونسيف تكون طالعه بريسي عالي تماركي لي ميليو تيران باش ما يقدروش يخرجوا من تما ولعب ماتش انجليزي فهمتي يقول لا حيت سي كلير ان انا عطيتهم كره غتخسر ما يحيدهاش لك حتى حد هذه. وسيرتو راه شوف بيناتنا كلوب مدرب راسو قاصح غارمون فاش كيعترف باللي غلط. راه لو فيد انه خرج كيتا في ذاك التوقيت هذاك اعتراف ضمني بانه غلط. مي شوف انا جيم با تيري في مدرب بحال هذا لان كنشوفو ما بغيتيش تذكر الخير دابا باقي كنشوفو احسن مدرب في العالم دابا ولا في الاعوام الاخرى. مي سي كلير كو كانت جيستيون غريبه. هو عاوتاني بررها قال لك كان كيبان له باللي كيطا داك البروفيل كيطا ديال انه كيدريبل وسي فري الوحيد اللي كيشد الكره في ليفربول وكيحاول يتحرك مي ما صدقاتش. شوف عاوتاني ما نساوش واحد القضيه اللي دابا كنهضروا على المدربين. زيدان عنده جو بونس كو لا ميور كاليتي هو مثلا الا حطيتيه كونتر اون ايكيب نطيحها 11 اللور il est pas tacticien dans le sens ديال انه يمشي يلقى الحلول قدام فرق بهذا النوع. ولكن قدام فرق اللي كيكونوا عندهم لو ميم نيفو ديال الريال اولا اللي يقدر يكونوا فايتينهم في الريال يلجو كوم سي يلجو زيشيك. عنده اون ليكتور مزيانه لواحد الدرجه كبيره ليكيب الادفيرس والنقاط ديال الضعف ديالهم. جو بونس كو كلوب هنا لا ليكتور ديال الماتش ديالو ديال انه il pense que الريال مدريد ما غيبريسيوش بزاف. هنا فين كانت عنده نقطه ضعف باسكو كنفكر بان الريال غيبريسيو يخافوا منه ولا في الفورما ديال الدوري اللي صاب له الريال غترجع. فوالا كنفكر حيت سيتي كلير بما انه ما دخلش بتياغو من الاول. جو بونس كو سيتي كلير بور لوي بان الريال ما غيبريسيوش. مني دخلت الريال بريسات تبدل فهمتي بحال لو ماتش سيتي با لا ليكتور اللي كان كيساين اي ولا ان جوور بحالنا ما بقاش صالح لي بلو اديكوات الماتش. حيت نابي كايتا سي ان جوور وي اللي متفقين بانه سي بيان في لي بتي زيسباس يعني بحال تو تاتون انا ريال مدريد غيلعب لك بلوك طايح من الاول وما غي دونك كايتا كان خص تدخلو في اخر ربع ساعه ما جيتش بدا بيه تيتولير. فوالا سي سا علاش كنقول لك كايتا ما كانش خصك ديه كان خصك تخليه في دارو كيري اللي كان خصو يلعب هاد لو رول ربع ساعه الاخرى ويبدا تياغو بلا فلسفه بلا فهم اخر.
كان بامكانه يكون تينفع في لي 15 مينوت ديرنيير باش ديرنيير 15 مينوت باش الريال رجعوا اللور وما بغاوش فهمتي زعما فريمون الريال وصلوا لو ستاد ديال انه حنا عارفين باننا ما بقيناش قادين نبريسيو، ما بقيناش قادين حتى دوك لي بيتيت باس طون لي ديال كونديسيون فيزيك ديالهم. كونديسيون فيزيك ما بقاتش. il faut l'accepter et je pense que هذه c'est vraiment une manière très pragmatique. وعلاش جبت انا على كلاسيكو باسكو في الكلاسيكو ما مشاوش بقاو بحال الماتش ديال ليفربول حتى على 70 ولا 75 مينوت عادي ils ont accepté la réalité. non, من لونطام ديال دوزيام ميطون رجعتي لبلوك اللور باسكو tu sais que ما يمكنلكش تورني بزاف ليفيكتيف اي او ميم طون عندك واحد الماتش ديال الروتور كونتر ليفربول اللي عارف بان لو ريتم غيطلع. باسكو جو بونس كو لو سول موين ليفربول باش انها ديرونجي الريال هي انها تلعب 90 مينوت ان ريتم ديال الانجليز، ريتم هيبر طالع كواري طوال هادشي اللي كاين وهادشي اللي طلبت بور لو ماتش. فوالا سي تري بيان الدراري درتوا لي ترانزيسيون. دابا بغينا نديروا اون بروجيكسيون على الماتش روتور 2-0 غتكاليفي ليفربول. ديجا قبل ما نقول واش سي فوزابل ولا ماشي فوزابل، شنو خاص كلوب يدير كونتر زيدان باش يحاول يجيبها 2-0؟ غنخلي باش كاع نونطاميوها ونخليوها بحال هكا، نخلي مسعود يقول شنو خص ليفربول دير. جو بونس كو انا وياه عندنا لا ميم ايدي ولا ميم فيزيون ديال شنو ليفربول من الصباح حنا كنعاودوها. فوالا وانا غنحاول نشوف شنو الريال خصها دير باش انها ما طيحش في هذا الفخ هذا. داكور مزيانه بحال هكا. واخا انا راه ما نامنش باللي فيزابل شي كومباك في الماتش روتور، سورتو مع لي كاليبر اللي قدامك، اللعابه اللي دازوا من هادشي هذا 70,000 مليار مره داو التكليف. اون بارلون دو 70,000 مره ما غيدخل من الفراقي اللي 70,000 مره داروا شي حوايج اللي كانوا كيبانوا امبوسيبل. سي فري الفينال دي اسطنبول، ولكن تيران عامر تيران عامر هذه صحيحه. هادي راه كلوب نيت هضر عليها، قال لهم الامباكت ديال الجمهور ما كاينش في ماتش روتور، وهذا ما هضرش بنفس الثقه اللي هضر بها مثلا مور الماتش اني ديال البارسا، باسكو يسيك ماشي ليكيب ديال 2018 هادي، ويسيك اون فاس كاين دي طولي الناس اللي فهمتي كان خصك ما كانش مسموح انك تغلط بالدوغري اللي غلط ضدهم في لالي وتعطيهم 2 بيوت كاملين ديال هذا عاد تحاول تصلح الامور. انت اش بان لك نهضروا على الماتش ديال استون فيلا؟ مي شوف ليفربول قدرت تجيب 3 بوينت. وي باش نجاوبوا يونس نيت زعما شنو اللي كيبان بوكو دو شونس ديال ان الريال ما تماركيش، لان اي تاهل ليفربول بالنسبه لي كيدوز من ان الريال ما تماركيش. يفوا بريسينغ عالي وخاصك انت اللي تفرض الريتم ديالك، يعني تو بريس عائله. شوف الا ماركاو طون ميو، مي خارج هذه الفورما راه ما غاتربحش. يعني تو بريس عالي وتحاول الكره ما تخرجش من لالي الاولانيه وتبريسي تماركي انديفيدويلمون لي مودريتش ولي كروس. يعني ليفربول دوا فير دو ليفربول، داكشي اللي كنت تعرف هذه دي سيزون كما كتلعب ليفربول بالماتش اللي شنو ضد ارسنال، بالماتش اللي شنو ضد البارسا في الروتور، يعني كتبريسي لي لاتيرو ديال الفرقه، ماشي كاع حتى لي فيديو التيران ديالهم ما يخرجوش من الاول. بيان سور سي ريسك اللي كبير، ولكن خارج هذا الفورما هذا وهذا البريز دو ريسك ما كنشوفش فين غتربح الريال ب 2-0. البروبليم اللي خص يسينوه ليفربول هو ان ريال مدريد ما يفون با اكسبتي في الاول لو بريسينغ. يعني وهذا الشيء راه سيتي باش ما نساوش دابا حتى عاود شفتي واحد لي مينوت الاولانيين ديال الماتش ديال لالي راه سيتي سا، راه ليفربول مشاو باليده ديال انهم راه غيبريسيو، ولكن راه ريال مدريد تا هما ملي كيتزيروا ما عندهمش المشكل. جو بونس با انا كيما ما عندهمش المشكل، يطوعوا كره وتصدموا بان الريال بريسيام. فوالا شي الريال شنو سي تري فاسيل. دابا ها انت مبريسيني في الكاري دي زويد ديالي، اون فوا سيدي كنطوع كره ما عنديش المشكل، كنصيد ماشي مشكل عندي انا كاع نصيد ندير اون اكسيون ولا شي حاجه، نعطيك غا 6 متر ومني تو فاي سي دو سورتير لا بال نجي نبريسيك. وهنا بدلت ليكيليبر ديال الماتش من انك تمبريس وليت كان انا كنبريسيك، وهذا الشيء اللي خلى شويه ليفربول بحال تصدموا شويه ديستابيليزاو. وي ديستابيليزاو. هنا نقدروا نسميو هذه الزعامه ديال زيدان. جو بونس با واش كلوب كان كيتسناها، ما كانش كيتسناها، ما كانش باينه كيتسنى. من الديسبوزيتيف تاكتيك اللي بدا به ومن الفرقه اللي بدا بها. باينه كاين
هو العلالة غتلقى لي بشي زي سباس وخصو يدريبل ويعطي شي نو ما لقيتيش داكشي ما كاع. شاف حتى حاجه من هادشي فوالا. القراسو le meilleur joueur les recrutés pour la sortie de balle sous pressing. وصدق نخليه في التوش خليه في التوش. اهم رونديفو هذا. يعني شنو أنا قال هو؟ زعما. هو ما غايبريسيونيش، قال هو ما غايبريسيونيش. داك لو جوار اللي تيخرج ليا كره نقيه الاسبانيول غنخليه في التوش باسكو ما غنحتاجوش. البروبليم هو ملي يدخل في الماتش لقى راسو محتاجو سكيفي دخلو في 40 مينوت. وعلاش دخلو في 40 مينوت؟ باسكو il se dit الا بقيت عاوتاني ما دخلتوش في 40 مينوت غنزيد يقدر تزاد لا فوت لا تروازيام لا كاتريام فوت ونولي خاسر ب3 ولا 4-0 سي ايريكوبيرابل. دونك الدراري الصراحه اللي بارونتيز مزيان كاين في واحد الهضره أنا كنظن اللي كانت تدور مزيان زعما بزاف كاليتي ديال نيميرو 1 زيدان عنده الزهر. لو بروشان اللي تعاودوا تسمعوه كيقول هاد الهضره ولا كيكتبها جو بونس انا الحق نطحوه كيما زيدان نطح ماتيراتزي. لا زيدان جو بونس كو حتى اللي بغى يقول كاين عنده الزهر نو سي با الزهر سي باسكو عندك دي جوار كتثق فيهم كتثق في لا كاليتي ديالهم tu les prépares physiquement et surtout tu connais leur qualité et leur limite. عندك ان مودريتش tu connais les qualités ديالو يعني tu sais que هو وكروس مع كاسيميرو كتزيد لهم ان فالفيردي جون اي جينيرو ولا انا اسينسيو هو اللي كتجبد ليه الودنين باش يولي يرجع يدير الغوتور وداك الشيء. كتثق فيهم كتعطيهم لا كونفيونس et surtout tu connais leurs limites. يعني تقول لهم عطيوني مثلا 60 minutes tu sais que après 60e minute ولا 70e ما غيعطيوكش داكشي اللي كتطلب منهم. يعني كتعطيهم عاوتاني لا سيتوياسيون فاش غيكونوا مرتاحين. عندك دي جوار وهذه اللي بغيت نجبدها مزيان هي لوكاس فاسكيز ما غيكونش في الرجوع. ثلاث ليه لا سيزون جو سي با واش غيكون كارفاخال شنو غيتبدل بزاف الا ما كانش كارفاخال. لا حتى كارفاخال مازال ماشي سيغ واش غيرجع من بليسير ولا لا. فوالا دونك حنا اون ني با سور دونك غيلعب اودريوزولا. الا لعب اودريوزولا جو بونس كو سي كازي سور بلي غيلعب فالفيردي. Valverde il est plus généreux que Asensio ou défensivement il est mieux. Liverpool le fait que Lucas Vázquez ما كاينش يقدروا انهم يفكروا يلعبوا بلوس كوتي روبرتسون ماني باش انهم يستغلوا هاد فهمتي يستغلوا هاد لو كوتي. وإلا جينا نشوفوا حتى البيت ديال برشلونه سيتي من هاد لو كوتي هذا سيتي فالفيردي اللي مشى مع البا والبا خلاه سونطرا وتماركا البيت. يعني سي ان بتي ديتاي اللي يقدر يبدل بزاف ديال الحوايج. مي زيدان كما قلتي انت سي ان جوور جو بونس كو ديسي الماتش ديال الروتور غيرد من اودريوزولا ان جوور واعر اللي تايق في راسو اللي يقدر يدخل لك ان غرو ماتش. سي ان بو ديك القيمه امبليماتيك ديال زيدان. سي ان مونور دوم يمكن في المدربين اللي كاينين اكطويلمون قليل اللي عنده بروفيل بحال زيدان. ايفيدامون سي ميم ديك اللورا ديال زيدان كاع هاد اللعابه هادو حتى في الفلاش ديالهم راه باش كانوا تفرجوا في زيدان صغار لا ستار نيميرو 1 سيتي زيدان. فهمتي شنو نقول القيمه ديال انه كيهضر معاك زيدان سا شونج ديال كيهضر معاك لا هضر معاك زيدان تسمع له مزيان سي اون كريديبيليتي اور بير. شوف الا قال لك يعني غيجي عندك زيدان مثلا غيجي عند مودريتش يقول لك راه كان خصك تكونطري. يعني غيمشي عند مودريتش بالون دور 2018 غيقول ليه هذيك البالون خصك تقول ليه لا كان خصك تكونتروليها هكاك ماشي هكاك سا ريست كريديبل. يعني فهمتي لو ميور جوار تكنيكمون ويقدر يقول ليه لا ماشي هكاك. باش نفتح واحد البارونتيز على مودريتش بيسكو جبتي لا موين داج يونس à 35 ans faire ce que Modric est en train de faire هادشي فينومينال. 35 ans je pense اللعابه عندنا في البطوله كيكونوا اعتزلوا ولا كيجرج ليه من غير الا كانت سميتك بورواس. تحيه لبورواس والله الا من غير بورواس وتحيه ليه كبيره. مي مودريتش فينومينال 90 مينوت كونتر البارسا اون بليس راه عاوتاني راه حتى مع كرواتيا راه دار 90 مينوت ديالو. لا سي ان غران جوور. هضرنا على لو فيت ديال انه
سي فري كو بدا كره معطل كومبيتيتيف ولكن كتبقى 35 ans à faire ce que tu fais c'est énorme c'est énorme et même il prend des fois كيولي هو اللي تيبريسي ميسي راه غير باش تبريسي ميسي راه غتسخفك خدمه بوحده يا ما مورينيو غير ميسي بوحدو كان كيشد لاصانا ديالها ولا شي حاجه غير بوحدو ولكن ماشي نفس ميسي. سي با الميم ميسي. يعني مودريتش فوالا سي با كو كيدير عليه ماركاج individuel mais il partage la responsabilité مع Casemiro مع Valverde et juste ça c'est pas évident en plus de l'apport technique اللي كيدير في la création de jeu il est énorme مودريتش هو اللاعب اللي مزيان في كل شيء حرفيا فهمتي كتخرج باب واسع فوالا لي كاليتي ديالو هما كل شيء صافي ليترالمون حرفيا الرينج ديال الباس ديالو طويل قصير مزير من بريسي باليسريه باليمنيه اكستيريور اللي بغيتي كاين سي دريبل باش اليميني واحد كاينه ديفونسيفمون تقول احسن سيس في العالم كوتو سويس ما كاين حتى حاجه ما كيعرفش يدير كوتو سويس. يمكن ان بتي مو على واحد اللاعب اللي بزاف الجماهير د الريال ما كانوش كيحملوه حيت كان عنده بروبليم فينيسيون فينيسيوس ومازال بدل يونس مازال بروبليم فينيسيون بلاتي فينيسيوس مثال اخر على لي كاليتي ديال زيدان فوالا شحال تاق فيه وعطاه اونشيني حيت شاف شي حاجه اللي ما شافهاش البوبليك وي كيضيع فاصا مي هو انيلي اللي كيجي من بعيد ماشي حتى انيلي اللي كيدخل الكاري ماشي اول حاجه مطلوبه منه هي البيوت سي وكيخلي لارير غوش ديال لارير لاتيرال ديالو مشغول كي سونطري مشارك في التنشيط الهجومي كي اليميني بان باللي خصو اونشيني وباللي كاين امور اللي غتجيب بوحديتها وهو بدا دابا كيكوي لي فروي ديال الصبر اللي صبر على فينيسيوس. هنا يمكن كاع نتسائلوا علاش السيليكسيونور دونجلتير ما عيطش على الكسندر ارنولد حيت عنده دي كارونس ديفونسيف كبار وفي الفوتبول مودرن ولاو عندك لعابه بحال فينيسيوس طياير يعني واخا تكون مزيان اوفونسيفمون اذا كنتي لهاد الدرجه ضعيف في التغطيه في الدفاع غتكون عندك تقبه في الفرقه حيت فلالي ليترالمون فينيسيوس كلا ارنولد. وباش نكونوا صريحين ملي تيكون عندك بحال لاتيرال دروا بحال تريبيي حاليا ما غتخليش تريبيي واخا تبريسا اليوم مي ما غتخليش تريبيي وتجيب ارنولد. اتونسيون ارنولد راه عنده دي وي دي با السيزون حيت شوف وصلوا للدوغري ديال السميه اللي وصل لها ولي كومباريزون اللي كانت قبل اي حاجه كيديرها غلطه كيتسطر عليها بسبعه ديال المرات. شوف هو داير بحال 94 البارح ربح ليفربول ولكن هو شوف هو داير من خارج الكاري هو داير بحال الباك السيمانه اللي قبل الماتش اللي قبل مدريد سونتر مليمتري في الراس ديال الجوطه في ارسنال اللي ما كيتناقش لابور اوفونسيف ديالو راه انورم. انا كنهضر عليه ديفونسيفمون ديفونسيفمون سي ان غرو بروبليم من جيتو ولو بروبليم الكبير بدر باش نسطروا عليه هو ابسونس ديال هندرسون متفقين عليها سي كوميم ليفربول ولاو تيقلبوا الطريقه باش انه فابينيو فينالدوم تيحاولوا يكوفريو ايتو مي لو دوزيام بروبليم اي لو بلو غرو بروبليم و جو بونس كو الريال ils vont bien investir في الماتش ديال الروتور بالبريسينغ باش انهم يحاولوا يماركيو دي الديبي سي ناتاليا فيليبس ثقيل ما مزيانش في المونتاج. شوف لو ترويزيام بوت ديال الريال كونتر ليفربول سي ان غرو بروبليم دو ماركاج ديال الله يرحم الوالد دخل فينيسيوس كيتمشى بيناتهم واقف زعما ماشي الا في ان ابل انوبيني على خفله جاي كيجري وخدا كره واقف كيتمشى اي فيليبس الا با يو الريفلكس كاباك كوميم الا يو الريفلكس انه يمشي يخرج عند مودريتش وما عمري عرفت غادي يجي شي ديفونسور كي فون مي فير ريغريتي لوفرين كيتلاعب قدام الكره تيبلوكي لي تي سي ما نساوش الدري فيليبس شنو هي الكارير ديالو تخرج من المدرسه ديال ليفربول مشى دوز عام مع شوتغارت ورجع ليفربول فرانكفورت واقيلا ماشي شوتغارت وما كانش فريمون تيتسنى انه يلقى راسو تيتولير في ماتش ديال الشامبيونز ليغ مع ليفربول هذه سي سيور نو مي فريمون سي با النيفو ديال ليفربول و سورتو سي با النيفو ديال ليفربول كونتر ريال مدريد شي يدير في ربع النهائي غصبة الابطال والريال شوف
ما نكذبش عليك، ريال مدريد راه ما لاعبينش ليك، راه ما كاينش كريستيانو باش غيلعبوا الكواري طوال على ود الراس. الريال دابا ولا تيمارك لا سول كاليتي ديال فيليبس هي الراس هي الجوايريه. وحيده. كون كاين كريستيانو نفهمها. ولكن ما عندك حد شكون تلعب اما راسك شكون تلعب اللي كاين فوالا فرق ريس ويليامز كفاس منه. هذاك ديجا شفناه بونس بصحه. هذاك مسحنا عليه الدين هذا. آه، شاكيري، واش شاكيري ماشي اوبسيون يقدر يستعملها كلوب في الميليو سورتو في ديك تريو دو ميليو، حيت لو ديرنيي كار دور اللي فيه الريال فيزيكمون غيكونوا غينهاروا سورتو من بعد هذا لونشينمون. صافقه 100% في الاخر ديال لا الماتش هذيك ايفيدامون. اوطون كو تيتولير لا لا اون طونك تيتولير يدخل تيكون عندي اون الريتم كيسيون ديال ديال لوبوزيسيون بجوج. طاح، كيبانوا له تقيبات كيدير ما بغا بصا تكنيك، مي باش كيدخل من الاول ما دايوغ ميم في الماتش دراري الاخر عندي مع واحد استون الكيسيون فيلا راه البيت جا من بيان جهته. سور هو اللي حرك، راه البيت وي جا من جهته، فوالا بدات لاكسيون به. اون اكزاكتومون. كيسيون ليكم الدراري بجوج على ليفربول دابا. اون كوني ان بو بري، اون كوني شنو هما الربعه اللي غيكونوا الفوق ديال لا شارنيير ديفونسيف ديال ليفربول. هادو واحد ما لي كاينش تخوا فيه شوا. ديال لي تخوا ديال لاطاك، مي لي تخوا ديال الميليو. نو هنا شوف هنا هنا كلوب ميم واش ميم لي غتكونوا 3 د تخوا ديال لاطاك راه الميليو ولا واش غتكون 4 فيرمينو الجوج ولا جوتا واش ماني بلا فورم اكطويل ولا بجوج؟ تبدا به فوالا. فوالا هذه هي واش ما لا تريحش كيسيون ديالي، ماني هذه هي لا في بونتو كيسيون ديالي. باسكو لا الا شفتي معايا ولكن هم الديرني كاملين فاس ا فاس ببعضهم مع بحال استون فيلا في اخر دقيقه شفتو الرعونه باش ضيع ماني. ما فهمتش بغا يدير، والور كو جوطا بوحدو وما ضرباش مزيان. المهم ماني الماتشات علامه الاخرين استفهام كبيره. هبوط واضح في المستوى. مم. وي مي شوف بون عاوتاني انا فوالا. اللي كنقول ماني دائما كانوا عنده واحد الفترات في العام تيخرج شي شويه كيهبط، وهذا داكشي علاش ستاتيستيكمون هو ما عمرو كيخرج بعدد كبير في الجول، حيت عنده ديما دي بيريود في الموسم فين كيطيح. يعني انا بالنسبه لي ما داخلينش عاوتاني في الخطر معاه، يعني انا بندي هذا ان باساج افيد انويل يعني. وفيرمينو فيرمينو فيرمينو مشكل، طول فيها. فيرمينو مشكل العام ونص دابا. لا سول بيريود اللي تحرك فيها هذا العام هي ملي جوطا كان يلاه بدا كيلعب في البريمير ايكيب وكان داروا حس بلاصتو، ب كان جلسوا كاع سي واحد الماتش. ملي تضرب جوطا عاوتاني هبط النيفو ديال فيرمينيو كومبليتوم. الله عاوتاني يتحرك بالمنافسه، سيرتو كو جوطا راه عاد رجع من الضربه ضربوا بلي على الارسنال، وجوطا ضير من الامور الايجابيه الوحيده في هذه لا سيزون ديال ليفربول، لانه صفقه اللي غتعاون بزاف مستقبلا سي. واللي كتعاون بزاف دابا. انا يمكن انا نفتح حتى انا قوس بارابور النيفو د اليسون. ما هضرناش على اليسون كاع. حيت فوالا ضربنا في الثالث ديال فينيسيوس فاليسون خلى فيها فوالا. كره لا ماشي بعيده، هبط سي هبط معطل وداز تحت يدو. لا اسمح لي، سي ان كونتر بيي صعيبه على اي غارديان. لا شوف ماشي كونتر انا بي. تهضر على النيفو اون جينيرال ديال اليسون. اليسون ديال هاد لا سيزون ماشي هو اليسون ديال لي سيزون اللي قبل. يمكن وي مي بروبليم بسيشيك. انا الناس بالنسبه لي كتبني كيتماركاو عليه بعدا كونتر الريال في لالي، ما عنده ما يدير فيها. كيتسالش اليوم. لا ما قلتش لك لا، سورتو البيوت جوج الاولين الثالث شي شويه خلى فيها، سورتو بالكاليبر اللي هو اليسون راه في نهارو سي لان دي ميور في الكره الارضيه. سي هادشي اللي كنشوفوا في هذا الموسم هذا بعيد على هذا الستاتيو هذا. بيان سور ماشي زرق ولا ناقص ولا شي حاجه، ولكن ماشي هبط من ديك لي توب 5 ديال لي غارديان، داك الغارديان الكبير اللي يقدر يدير لك لا ديفيرونس. سي. دابا كيجبد داكشي اللي ممكن يتجبد وصافي. الشباب بالنسبه لكم شنو هو التريو اللي غيبدا به ديال الميليو اللي غتقدر تبدا به ليفربول على حساب لا ليكتور عاوتاني ديال كلوب؟ واش الا كان تريو راه ما غيخرجش على فابينيو فيجنالدو تياغو. سي. اوكي الا كان تريو باركوتر راه دخل ب4-4-2 كتبقى هضره اخرى، واش غيبدا بفابينيو وفيجنالدو بوحدهم ولا فابينيو وتياغو. مي سكي سور سكو فابينيو تيتولار لانه الوحيد اللي بروفيل سيستو. اوكي يمكن لا هاد حتى هاد القضيه اللي جبد مسعود. انا كتبان لي يمكن 4-4-2 تقدر تكون احسن. يقدر يقمر بها.
يقدر يقمر بها باسكو سا بيرميترا في الفاز داتاك ملي تكون عندك لا بوزيسيون انا يوليو عندك 4 دي زاتاك فوالا وانك tu vas exploiter les ailes بطريقه احسن. دونك الدراري باش نسدو الديبا على هذا الماتش غنديروا لا روبريك برونوستيك. اش كيبان لكم؟ انا جو بونس الريال ils vont essayer de presser marquer un but اللي يخليهم في لو ماتش. مي جو بونس une petite victoire ولا ماتش نول. جو بونس 1-1 ولا 2-2. دونك الريال كاليفي. الريال كاليفي. انا كنظن بتيت فيكتوار تاع الريال. اوكي ماشي انا ندير تحاول تجري مور الماتش بتقدر تعاد يزيدوك ما شي 2-1 صغيره ولا شي 1 صغير. انا جو ماتوندي كاع البتيت فيكتوار ديال ليفربول. مي ايكوتي الدراري انا ماشي بغيت نتعاكس معكم مي تنظن باللي ليفربول غتربح. علاش بنيت هذه القضيه؟ حيت حسيت بلي الريال فيزيكمون وصلوا فريمون لي ليميت. راه اونشيناو ليفربول جوست ابري الكلاسيكو دابا عندهم الرجوع. جو بونس كو فيزيكمون غيعانيو وفي الدوزيام ميطون الا ليفربول كانت هي ليفربول نقدروا نشوفوا ان بتي ميراكل. لا متفق معك بدر في السيناريو. سي لو ميم سيناريو اللي قلت انا قبيله مع واحد بشي بيمول. سي واش ريال مدريد مني غتوصل ديك 60 ولا 70 مينوت شحال ماركاو من بيت. سي اوسي سامبل كو سا. الا كانوا ديجا ils ont installé l'équipe ماركاو بيت ولا جوج ورابحين في هذا جو بونس با كي فون كيسي 3 هكا بالضحك. مي الا كانوا مثلا دايرين 0-0 70 مينوت جو بونس كو 20 مينوت ils peuvent encaisser un but بحال هكا ولا خاسرين بواحد وصلت 70 مينوت جو بونس كو ليفربول يقدروا يرجعوا. en fait ça dépend. الريال جو بونس كو وزيدان جو بونس كو هذه اللي غتكون لوبتيك ديالو هو انه خصو يخرج يماركي باسكو الا ما ماركاش سي لي دون راه الماتش غيكون ريسكي يضيعوا في اي لحظه. دونك جو بونس جبنا الدوره مزيان على هذا الماتش لدرجه اننا حتى هذا الماتش هذا غنضطروا اننا نجيبوا الدوره كامله عليه حيت فيه بزاف ما يتقال. بايرن بي اس جي ما عرفتش الدراري واش غتفقوا معايا ولا لا. بالنسبه لي سيتي كاريمون ان براكاج هولد اب. 6 تير كادري البي جي 31 تير كادري البايرن. سي فينومينال. ميم في الكونتوني ديال الماتش ليترالمون البايرن كلات الميليو ديال البي جي مي بشحال سالا الماتش ربحات البي جي 3-2. الدراري شنو تيبان لكم في السيناريو ديال الروتور؟ واش بايرن ميونيك غادي دير دو بايرن ميونيك وغتنتقم من البي اس جي في السيناريو ديال الماتش الي؟ بغينا عاوتاني قبل ما نهضروا على الماتش ديال الروتور بدر سي تو لو بيرمي بيان سور نهضروا عاوتاني ومره ثانيه والثالثه والرابعه على لا بريستاسيون ديال نافاس. شرا ديال السوفتاج راه شي حاجه اللي خارقه للعاده. مازال ما فهمتش علاش الريال بعتو. مازال ما فهمتش. سي فري كورتوا ان تري بون غارديان رجع ان بون نيفو مي نافاس فيو سا فورم اكطويل نقدروا نقولوا بلي احسن نافاس بلا فورم اكطويل وحسن من كورتوا دابا. لا كورتوا دابا il est trop bien. كورتوا دابا il est très bien ولكن نافاس شوف راه حتى في دوك لي تشامبيونز ليغ ديال الريال راه لابور ديال نافاس كان كبير. لا شوف هذه نافاس هو السيم ان غارديان اللي عملاق اللي خصو يبقى في ليستوار. راه من كوب دو موند مع كوستاريكا 2014 انتجار راه داير امور اللي خياليه في الكارير ديالو. لا ليغ دي شامبيون دومي فينال ضد البايرن ريال مدريد ضد البايرن الماتش اللي غيماركي فيه خامس رودريغيز وغيزلق فيه غارديان البايرن. راه ما عمري واقيلا شي غارديان امباكتا النتيجه ديال واحد الماتش قد داك النهار. حتى العوده اللي جبد نافاس راه حماق واحد الكره ليفاندوفسكي راه سوبرمان. هذا بالنسبه لي سي ان هولو سيمر غارديان عملاق اللي غنخصنا نهضروا عليه بهذا الدوغري هذا. مالوروزمون من بلاصه اللي كوستاريكا سي با كبيره ايميديات فوالا سافون با وعاوتاني شوف حتى فلورنتينو كان ديجا
il a prévu d'acheter Courtois. C'était un جو بونس كو gardien. كانت داخله حتى في هازار. وبالعكس فلورنتينو راه كان كيحاول يبدلوا من وقيته الداخليه بعدا ميم با آه، كورتو ما كانش عاجبهم مقنعو heureusement pour le Real كما جاش دخيا. ما مي كانش يفكروا ليك دي شامبيون تابعها بناتي ما والله كانش ما كانش غيديروها. باش نجاوبك بدر على لا كيسيون ديالك باش ما نسيطل با. نافاس لابسونس ديال جوج د اللعابه اللي هما لي بلو ديسيزيف ديال البايرن اللي هما ليفاندوفسكي. غنابري ولا ايفان فاندوفسكي كتبان اتونسيون كانت حتى لا بليسيور ديال غوريتسكا اللي بزلات بزاف باسكو فاش خرج غوريتسكا راه ما كانش ان شوا تاكتيك سيتي اون بليسيور. وي ولكن كوميم ميم افيك شوا تاكتيك كوميم سا ليبيري البايرن. شكونوا صريحين من دخول ديفيس سا في دو بيان ليكيب حيت في الديبي كوميم بي اس جي كانت عندهم شويه ديال الميتريز سي ابري فاش مشى الماتش كامل. مي باش نهضروا على لا كيسيون ديالك في الروتور المهم في لاطاك كاين نافاس انورم ماتش ديال نيمار اللي ابارامون كليرمون هذا العام يشوازي لي ماتش فاش باغي يلعب ولي ماتش فاش ما باغيش. ماشي هاد العام ما دوبي توجور دوبي توجور مالوغوزمون حيت بحال كنتحرموا من لاعب كبير. ولكن دابا ولاش كطلع الحرام لاباس اللي عطا في بيت ماركينيوس ما كاينينش ثلاثه اللي عطاوه في الكره الارضيه. كليرمون نيمار كو كان عنده لو ميم مونطال ديال ان سيغتان كريستيانو كنا غنشوفوا بالون دور. ماشي بالون دور باسكو ما نساوش انا باش نكونوا صريحين اون تيرم دو دون بيغ اكطويلمون يمكن اكثر لاعب تالونتيو فما تنهضرش على فوالا. ميسي حيت ما تنعتبروش لاعب كره. هذاك شي حاجه اخرى. ميسي مول الكره فوالا. مي فريمون نيمار سي ان غون جوور. ولكن نرجعوا حتى للماتش بيسكو جبدنا حتى ميسي تنتقلب تنفكر واحد القلبه دارها ميسي لبواتينغ. انا بيرسونيلمون ما عمر بواتينغ قنعني كديفونسور يسهل يكون تيتولير مع البايرن. لو فيت ان شول تبليسا ودخل بلاصتو بواتينغ سا بوكو بيناليزي البايرن. وين بيان سور بزاف ايفيدامون وداير البايرن بور داك الماتش خدت لا ديسيزيون بما يتجدد في الكونطرا ديالو انونسا راه غيمشي وشكرا على 10 سنين. والله العظيم مورا الماتش سيمين انونسا انه ما يتجددش الكونطرا ديالو حيت شوف لانه هرب عليه هذاك لو ريتم اللي كتلعب فيه البايرن ديال فهمتي. هاد الفرق اللي غتكون دائما في كارت فينال 2000 العصبه ما بقاش عنده هذاك النيفو. شوف وحتى بقى سيد وفيك سام مبابي بحال ما كاينش وماشي في تساه حيت دابا اللي كنساو هو بحال مثلا وانت جاي عندك مبابي وصل بحال هكاك وخليتيه ماركا عليك في البروميي بوطو راه حشومه هذا راه حشومه بزاف. مي انا متفقش مع بدر في انه ما عمرو كان مقنع. زولي كان غيدير فوطو غيخرج من باب واسع. سي جوور تاكتيسيان اي تري رابيد بالسيد فيه 2 متر وطري رابيد بارابور سو غاباري 2 متر وتيجري 35 كيلومتر بار راه شي حاجه خياليه. مي اللي بغيت نكمل عليها الا هضرنا على ماتش ديال الروتور خصنا ما ننساوش بان الماتش ديال الروتور باريديس غيرجع. فوالا يعني البايرن ما غتكونش عندها نفس الميتريز ديال الميليو. غتكونش عندهم 31 اوكازيون. خصهم يلقاو شي طريقه بانهم يماركيو من 10 ولا 11 لي زوكازيون اللي غيجيهم حيت البايرن ما غاديرش قل من 10 باش نكونوا صريحين. عندك كومان وصاني راه غتوصل للشبكه. سي فري كو ليفاندوفسكي مي شوف كتلقى بلاصه ليفاندوفسكي باينه في الفينيسيون. وي اتونسيون شوبوموتيغ ما كانش خايبه وما كاينش لا ما كانش خايب بالمره بالعكس ما كانش خايب بالمره. مي ليفاندوفسكي سي داك الفاكتور اكس يمكن كره ميته اللي ما كتبانش البيت تولي ديال البيت هو غيخلق لك ماشي غير غيفيني داكشي اللي غيجي صافي. بحال بوتينغ حتى هو بالنسبه للبي اس جي اكسيون اللي تتبان لك ميته تيخلق منها بيت. هذاك فوالا. يمكن كاينه تهضر على البليسيور ديال كومان باسكو الا شفتوا اخر ماتش ديال البايرن ما كانوش فريمون اون فورم. تعادلوا 1-1 مع يونيون بيرلين. التشكيله باش بدا فليك كانوا فيها عناصر اللي باينه غيكونوا تيتولير في الماتش روتور منهم لانكروفابل مولير.
مي كومان خرج بليسي حتى هذه سا بو شونجي بوكو دو شوز. مي لي ديرنيير نوفيل تيقولوا بلي انا راه غيكون بري. انا بغيت واحد اللعاب اللي مهم بزاف و جو بونس il va faire la grande différence حيت ما كاينش هو ماركينيوس. اه وي سي فري. ماركينيوس دابا اهم لاعب في بي اس جي تقريبا، بحيد دوك لي دو ستار ديال مبابي نيمار، راه اهم لاعب في بي اس جي. شوف دايوغ ماشي غير هاد لا سيزون، يمكن تياغو سيلفا كان ماشي كيغطي غير لا عليه سيزون، شويه تيجيك راه سي ان كادر دابا، راه الكابيتان ديالك. اكزاكتومون. وكيلعب شوف لعب كاسور عطى لي بغي واش شفتوا لا ميتريز باش ماركا البيت وفي راسكم بلي راه طلب التغيير قبل ما يماركي، يعني كان ديجا بليسي. لا ميتريز باش كونترولا لا بال ديالو ماركاها جوور بريزيليان، يعني كون ما كنتيش عارف بلي راه ماشي اتاكون تصحابك بلي راه نوف. اكزاكتومون طريقه وماركا وما ماركاهاش على اي غارديان، ماركاها على نوير لي نورمالمون ملي تيوقف قدامك بحال واقف قدامك حيط نورمالمون. اي بورتون واحد ليزونس، واحد لو سون فروا كتحطها فاسيلمون. مي الا شفنا لو ديرني ماتش ديال البي اس جي، بوكيتينو حاول انه يدخل دانيلو اللي نورمالمون سي ان سونتينيل، دخلوا ديفونسور راس ماركينيوس اكوتي كيمبيمبي. لي لاتيرو بجوجهم تورنا فيهم، دخل كيرير ودخل داك الهولندي مشات ليا سميتو، باش انه يحاول يتورني باسكو il sait باكير اللي ما غاديش يكون تيتولير بيان سور في الروتور. بيان سور ما يكونش تيتولير، دابا لاعبين كونتر ديجون هذا راه عادي. ستراسبورغ 4-1 ستراسبورغ 4-1 عاديه انه غيبدل باسكو il sait خص اللعاب عنده لي لاتيرو بجوج خصهم يرتاحوا. با ايماجين ميم نافاس خرجوا في الميتون ما بغاش ياخذ ريسك. لا حيت عارف نافاس غيحتاجوا، وسيرتو عندك لي لاتيرو بجوج عارفهم غيلعبوا كونتر كومان وساني، غيديروا دي كيلومتر في الماتش. يعني خص الفو كي سوا بيان بري. فيراتي ما غيكونش، ولكن باريديس غيرجع، دونك غالبا يلعب هو وغانا في الميليو. دراكسلر، نيمار، مبابي، وشوف واش غيكملوا بكين ولا واش غيكمل بكين ولا بدي ماريا. فوالا بي اس جي جو بونس كو باريديس الروتور ديالو غيعطيهم شويه ان بو بلوس دو ميتريز في الميليو ولكن ميم سي لو ريتم باش كيلعبوا البايرن راه سي فينومينال. لو ريتم لور كاليتي اون طون كيفيكتيف اون طون كيكيب باش انهم يطلعوا عليك الريتم راه شي حاجه اللي خياليه. مرات كتحس بهم باقي قادين يلعبوا نص ساعه يزيدوا معاك ماتش اخر ما كاينش مشكل. سي ان ريتم، راه لو ريتم باش كيلعبوا راه ما كاينش لي ريتم ديالهم دابا حاليا. خص باش ان البايرن غيماركيو جوج البيوت بعدا بي اس جي واش غتماركي ولا ما غتماركيش، سي سا لا كيسيون. لا شو كليرمون كون تعاود الماتش الي بليفاندوفسكي كون ربحات البايرن 8 بحال واحد الفرقه. هادي بغيتي تفيكي فيها البارساويين. بغيتي تكرر فينا شو دابا كاع اي بارساوي كان مازال تيسمعنا يخرج. لا دراري بلو سيريوزمون البايرن وي غتكون عندهم الميتريز مي يفو ماركي وما محتاجينش غير البيت واحد، وراه ما كاينش ماركينيوس يعني راه غير ماركيو. دابا كتخيل بان بكين بيمبي وديالو ما غيماركيوش عليهم ديالو المشكل وبانت في ميطا التسعين غيماركيو عليهم. وشوف انا جاني هذا من اصعب الماتشات اللي تعطي فيهم ان برونوستيك، لانه شوف بي اس جي عندهم لعابه اللي قادرين من الهجمه يماركيو بيت كيما بغات تدخل ديك الهجمه. فوالا انا كنت باغي نهضروا شويه على مبابي الدراري. اون ميم طون عندك انا جاي اون ميم طون عندك البايرن اون فاس اللي لا ريبيتيسيون دي زيفور عندهم ما عاديه. عند شي فرقه اخرى كاع يقدروا يماركيو في اي لحظه ويعاودوا يهزوا الريت ويعاودوا. يعني فهمتي ماتش اللي صعيب سون برونوستيك. مي انا بيرسونيلمون كنشوف بي اس جي ما غاديش يسمحوا فيها سورتو اللعابه ديال لاطاك دو لاني راه سامحين في الليغ 1 مخليين واحد الليل كيتفلوا. اتونسيون فو با سوز استيمي لي زيفور لي داير غالتيي مع ليل باسكو دايرين سيزون كبيره بطبيعه الحال وربحوهم لوجيكمون. هادشي اللي بغيت نقول السيمانه اللي فاتت هضر سويون اونيت كون بي اس جي كانوا مركزين ولو شويه على لا بيان سور البريوريتي هي تشامبيونز ليغ
كون راه معلقين بواحد حيت باسكو ليل سي فري لا ولكن شوف حتى الريتم باش غادا ليل الريتم ديال شامبيون غترجع باش كتمشي لبطولات فرنسا في الاعوام الاخرى مع هذاك كيلكو سيزون اللي خياليين ديال بحال ديك اللي 2007 اللي كانوا بداو 90 وهذا يعني كتشوف ميم موناكو ديال راه مارك بين فهمتي بي ديال اس جي عباد الله راه موناكو غادي نقطه بالريتم اللي وحده كيديو به الناس البطوله مم. ليل هذا العام غادا بالريتم اللي كيديو به الناس البطوله في فرنسا كما سي في الاعوام اللي فاتت انا هادشي باش قلت ما نسوزيستيميوش الخدمه اللي داير غالتي مع ليل دايوغ وسورتو باساج غالتي كاين تيجيني انترينور تراكم كبير راه العام اللي فات هزو من العصبه سي وهذا العام راه غادي كيقلب على البريمير بلاص سي الا نرجعوا تكاليت البي اس جي الا تكاليت البي اس جي غيعاودوا يرجعوا ولكن جو بونس كو ليل تا هما عاضين فيها ما يخليوهاش العام نرجعوا الدراري لا بروشين فوا نديرو بودكاست على ليغ 1 دايوغ سا ميريت ان يدار عليها بودكاست حيت عندك ليون موناكو بي اس جي ليل اربعه الفراقي مازال تيلعبوا كليرمون على تيتر ديجا دوك 10 الناس اللي كيسمعوا كيهربوا من التسميه نرجعوا الدراري للسيناريو اللي كيبان لكم بروبابل في هذا الماتش روتور ونرجعوا سيرتو بغيت نسولكم على بوشينتينو ولا بوكيتينو بو امبورط كيفاش غتنطق السميه سكي كلير سي كو من نهار شد بوكيتينو البي جي مازال دابا ما قنعش مازال لا بات بوكيتينو ما بيناش تنتفكر السيناريو ديال الماتش روتور كونتر البارسا الا درتي نفس ليطا ديسبري ونفس اللعب اللي درتي في الروتور كونتر البارسا راه البايرن تقدر تخسيك ماشي تقدر غتخسيك الا لعبتي فوالا بلا خصك ماشي فوالا لا سير تخسيك الا لعبتي لو ميم نيطا ديسبري مشيتي زعما شوف البايرن شوف كما قلنا الطريقه باش لعبوا ضد البارسا في الروتور كان خصها نيمار كان خصها لعابه اللي تشير لهم الكره ونتلقاو ونرجع للوط ويشدوها يكونسيرفيوها يخلقوا منها شي حاجه من والو هاد المره كاين نيمار وبي جي بغينا ولا كرهنا بلا نيمار ماشي هي البي جي بنيمار ما لا بروف كوتي كرياتيفيتي كيهرس كيقدر يذوب داك الفريق كوليكتيف اللي بينك وبين الفرقه الاخرى بسيزانديفيدواليتي ولا باس صاحبي في الماتش روتور كنهضروا على اغلى صفقه في تاريخ كره القدم وميريتي دابا سي دونك ميسي مازال ما بغى ينتقل حتى بلاصه راه ميريتي نيمار اغلى صفقه في ليستوار يونس وي بغيت نسولك على لي فيبريليتي ديفونسيف اللي عند البي اس جي سورتو ان ماركينيوس ما غيكونش منين البايرن يقدروا يدخلوا باش يماركيو البيت على البي اس جي غنجاوبك شويه بهم بلاك ولكن من كاع البلايص سي باسكو حتى فيراتي ما غيكونش حتى فيراتي غير باريديس في الميليو الميليو جو بونس كو الحاجه الوحيده اللي عندهم مخيره حاليا سي كو غترجع داك الديو ديال باريديس غانا سي تري سوليد تري سوليد اي تري كومبليمونتير لي دو يعني او موان في هادي غتكون جوج بهم الكاليتي بريمير ديالهم هي لي ديفونسيف فوالا اي سورتو كو او موان غتزيد شويه ديال ليمونيتي ديال البي اس جي كونتر البريسينغ ديال الباير اللي غيكون تري او واللي va durer 90 minutes يعني ماشي سي ان بريسينغ اللي غيبدا 10 مينوت وغيحبسوا نو 90 مينوت وانت بريسي لا وهاد جوج اللعابه اللي ذكرتي دريسا غاناغي وباريديس دي سولدا اللي يقدي 90 دقيقه هما كي اونكيسيو باريديس با كو سا سي فري كو لا بروميير كاليتي ديالو هي ديفونسيف مي سي ان جوور اللي في لا سورتي دو بال il a quoi dire يعني sous pression, il peut sortir la balle, نقية et tout. Surtout que عنده قدامه دي جوار اللي ماشي ضروري يعطيهم كرة في رجليهم وخا يعطيهم معك فوالا غتعطي غير وصلها لجهة نيمار غير وصلها لجهة مبابي غير وصلها لجهة دي ماريا يعني فهمتي il est pas censé انه يوصل الكرة فريمون على طبق خصو غير يوصلها كما بغا توصل هذا سكي مغاسور شويه في لا سورتي د بال كونتر بريسينغ اي تو ولكن ça veut pas dire les latéraux c'est vrai داكشي قلت لك قبيله بان بوتشيتينو الى تورني في ليكيب ديالو باش يريح لي لاتيرو غيعاود يدخل بداكبا ديالو جو بونس كو هادشي اللي هذا هو لي شوا اللي عنده داكبا الى في ان بون ماتش كومبلي فلالي كوميم ولكن راه عندك فورماسيون بي جي فوالا
عندك كومان وساني راه غيبقاو يعاودوا لي زيفور لا ريبيتيسيون دي زيفور ماتش كامل. البروبليم فين غيكون كيما بغا يكونوا لي لاتيرو ديالك داكبا اي ديالو كيما بغاو يكونوا مزيان tu vas concéder des centres يعني les centres les répétitions des centres غيكونوا la lecture ديال ماركينيوس va faire la différence في هذا الماتش l'absence ديالها parce que ماركينيوس كيبقى quand même c'est le meilleur défenseur في la lecture في ليفربول في بي اس جي. جمال كصاحبي اوبسيدي بليفربول شوف باش تعرفوا هادشي فكره في ليفربول فوالا انت كتشوف الدفاع ديال الدراري mais vraiment c'est que l'absence ديالو il va faire une grande différence في البي اس جي et كون كان ليفاندوفسكي يكون راه يعمروه mais avec Choupo-Moting quand même il reste un bon attaquant quand même بالنسبه حتى البيت اللي ماركا les occasions اللي جاو il était pas mal واحد طارونات زوينه après la sortie de Marquinhos سي قبل لا سورتي دو ماركينيوس بحال هذاك السونتر باش نكونوا صريحين راه وصلت لا بال تشوبو-موتينغ il était seul même pas dérangé avec ماركينيوس ما كانش توصل ليه كره او موان ما طالعش معاه شي حد حيت يمكن حيت نافاس خصك غير تعاونوا واحد شويه غير ديرونجي داك لو تيغور يقدر يجبدها ولكن انت كتخليه بوحدو راه ما غايجبدهاش ايفيدامون. هادشي اللي بغيت نقول ماركينيوس لابسونس ديالو في ديك لا ليكتور دو سونتر سيرتو افيك لا ريبيتيسيون الاولى الثانيه الثالثه راه غيكونوا شي 20 ولا 30 سونتر في الماتش ضروري واحد ولا جوج ما غيشوفوش دانيلو ما غيشوفوش كيمبيمبي اي سيرتو ما بغيتش شنو السطاتيو ديال بليسيور ديالو مازال ماشي سور بوغ لو مومون مازال ماشي سور ما فريمون بزاف وليفاندوفسكي قال fin de saison Tolisso d'ailleurs Lewandowski il a parlé là 100% il a parlé il a dit que je reviens pas مور الماتش عليه هضر قال ما كاينش في الرجوع مي جو بونس كون ميم البايرن عندهم باش حيت يمكن ما كاينش ليفاندوفسكي مي كاين داك الثعلب ديال مولر il peut كيما ماركا داك البيت الثاني على بي اس جي كيبان انت كتشوف البيت في اللايف كيتسحبك راه اور جو حيت كتجيك امبوسيبل كيفاش بقى بوحدو ملي كتشوف لاكسيون في لا ريب كتبان لك ما كاين لا اور جو لا والو. شوف كيما هضرنا قبيله شكرنا مودريتش شكرنا كروس مولر تيبيكمون حتى هو واحد النوع د اللعابه اللي ما كيتعاودوش بزاف في التاريخ لعاب اللي ماشي سبيكتاكولير مي يمكن اون تيرم ديال كيو فوتباليستيك يمكن واحد من اذكى اللعابه اللي انا بيرسونيلمون شفت في التاريخ حيت ما عندوش شي كاليتي تكنيك كاع دابا في العالم باسم انزاغي بلس سي انزاغي بلس. شوف نقول لك واحد الحاجه ما نحضروش حتى سي كاليتي بالوبي لان عنده واحد فيزيون دو جو خياليه السيد يخرج لي سيزون ب 15 اسيست الفوق اعتياديه راه جو بونس العام اللي فات كان دار سيزون كبيره خرج بفوق شي 25 اسيست كنظن في لا سيزون يعني لعب اللي تابالو بيي وصا فيزيون لاعب كبير بزاف. شوف غير يمكن داك الكليشي ديال الالمان اللي 100% افيكاس عنده لو سونس دو ما كاينش داك الشيء كلان لي كوب دو موند راه ماركي شي 11 بيت ولا 10 سي اون تيرم دو ستاتيستيك راه اللاعب اللي ما ان بروفيل اللي ما غيتعاودش فوالا. وشو لا كاليتي ديال انه اللي كيقرا لي زيسباس يعني لابيل ديالو دائما هو تيدير لي زابيل في لي زيسباس اي اون بلوس لي لا كاليتي واعره ديالو هو انه ملي كيدير لا كاليتي ملي كيدير لابيل في ليسباس غاطلق ليه لا باس il va la contrôler كيما بغى يكون الحال حيت كنعياو نساو في كره كنقولوا سي موش باسكو جريتو كتبان لك اناديكوات يديه في شكل ورجليه في شكل وغادي بحال كتقول بحال بوطيب كتقول هو غادي هو دابا يطيح عارف واش غادي ولا جاي والله العادي مي عنده اون كاليتي حيت كما بغينا نكون نعياو ما نبقاو نهضروا في كره ونحللوها كره شنو هي اتر في لو بون اندروا في لو بون مومون مولر سي تري بيان فير و كره مني تعلمنا حنا كره ملي كنا صغار كره هي شنو هي كونترولي كره تبقى حدا رجليك وتباسيها لي باز راه كيدير بارفيتمون عطيه كره كيما عطيتيها له يقدر في لا مانيير افيك لا كيدير فا كونترولي لا بال سي با بو افوار ولكن راه كره حدا رجليك تري افيكاس وغيباسيها وغيتبان
دايور الدراري هذه فراز جي اونفي بغيت نقولها زعما تحدي الا بقينا في الحياه من هنا 10 سنين 15 عام مولير الا مشى دار اونترينور غيكون ان تري تري غون اونترينور. داك لو فلير فوتباليستيك اللي عند هذا السيد هذا انا بيرسونيل ما عمري شفتو. ولكن هذاك السيد ما غيمشيش لشي ما لا اونطرينور ما غيمشيش لشي فرقه من غير البايرن هو تيكره كاع الدوريات في العالم. Bayern c'est une institution. Les présidents actuels, les entraîneurs, الطريقه باش مسيره البايرن ما جو بونس باش كاينه شي فرقه اخرى في العالم مسيره بنفس الطريقه. بطبيعه الحال وداروا بروفيل عام ديال كورونا ربحوا فوتباليستيكمون دقوا كلشي ما خلاونا حتى باش نقيو سناننا وداروا بروفي اقتصاديا ب 20 مليون دولار في العام اللي فيه كورونا وساكتين التيرانات وحابسين الكره 4 شهور نجحوا اقتصاديا وفي التيران ومني جبتيها راه سي سا فايت لو سوجي ديال وحده من لي فيديو اللي غتخرج في الخاطر في الكره كيفاش كاع الفرق يقرروا والبايرن دايره بروفي ما فهمتش وتا كيبدلوا لي كادر ديالهم بطريقه خياليه وما يمكنش تشري لاعب البايرن هو باقي فيه ما يدار لا والو. يمكن الابا ليكزامبل الابا شويه بيزار قليل فاش كتوقع عليهم يعني لعب غيمشي في الاخر السيزون بزاف ولكن راه ضرب معاهم 10 سنين الابا تياغو داروا ليه لامورتيسمون هذاك صافي فهمتي اش بغيت نقول لك تياغو براسو راه خرجوا من 7 سنين يعني فهمتي اش نقول لك وهذا دابا بواتينغ خرجوا منه 10 سنين ما عطلوش مع بدا ينقص راه حيد والتعويض ديالو راه سانين معاه قبل ما يحيدوا بواتينغ كوبا ميكانو راه اتفقوا معاه في جونفي واحد الجيستيون خياليه كاع النواحي. فوالا اللي تيسمع لنا وبغى ياخذ اون ايدي على كيفاش خصك تجيري فرقه حاول تشوف شنو تيديروا البايرن. رساله الى من يهمه الامر يهمهم فوالا على شحال على بزاف صدق على شو دير كونترول سيليكسيوني تو البطوله صافي كامله سيليكسيوني لو دوسي. دونك الدراري نسدو والصراحه ما بغيتش نسولكم عليه برونوستيك حيت تنحترم الناس اللي تيسمعوا لينا وهذا الماتش راه ما يمكنش تقول لنا اش غيوقع راه فيغ كاع لي سيناريو. حاجه وحده اللي يمكن تبان هي غيكونوا بيوتا هذه لا كاين احتمال كبير نشوفوا بيوتا وهذه اللي نقدروا نعرفوها. وحاجه اللي سير عاوتاني الثانيه هي ما كاينش البي اس جي غتجي تبريس ما يمكنش تبريس دوك الالمانيين ما يمكنش تبريسيون لا غير البلوك هذه ما فيهاش النقاش تهبط البلوك ربي السلامه. اللي داروا مع البارسا كنقول لك غير هو هذه المره كاين جوج ديال اللعابه اللي قادر تشير بها وتونسيرفيوها من الوالد اللي هما نيمار ومبابي وسيرتو نيمار لا تا ديماريا لا ديفيرونس والحافظ الله الله. دايوغ الدراري الانترفيو ديال مبابي جوست ابري الماتش انا داك السيد تيعجبني الطريقه باش كيهضر على كره قال لهم اون سي سوفير فرقه عارفه باللي حتى في هذا الماتش غوتور خاص هذاك لو فيرب سوفرير 90 دقيقه غادي تكونجوغي 90 دقيقه. وشوف كاع الفرق دابا اللي كاينين باقيين في الشامبيونز ليغ كلهم غيشجعوا البي اس جي حيت كيلقاو ما ينقيو سنانهم مع البي اس جي ما يلقاوش مع البايرن. انا كنظن البي اس جي دازت ما يحبس احد سورتو الفرقه جايه بلا ريفونش ديال العام اللي فات درتي لي واحد لا ترانزيسيون خسروا لا فينال وكيرجعوا يديوها عام ولا عامين موراها تعاود هذا الفينومين بزاف ديال المرات وسورتو راه نهار القطريين شراو البي اس جي راه ماشي باش يديو ليغا راه باش يديو تشامبيونز ليغ باش يديو تشامبيونز ليغ. يعني انا كنقول الا مشاو تقصوا الباير غتكون صعيب تحبسهم حتى شوف كيفاش قديتي لي ترانزيسيون كيفاش درتي لي واحد ترانزيسيون ما كنتش كنحلم بها حيت باغي ندوز نهضر على السيتي وهي مع من غادي يتلاقى البي اس جي الا دازت هذه في حاله الى السيتي دازت بيان سور جوستومون الديبا ديالنا غنحاولوا نهضروا على ماتش ديال السيتي ودورتموند وكيفاش اننا بحال بزاف الناس بحال يمكن الاغلبيه ديال الناس كنا كنتسناو السيتي تسحق دورتموند سيتي با الكا. قلنا واحد القضيه ملي كنا كناناليزيو وكنهضروا على الماتش هذا يونس كان حالف على غوارديولا جاتوني جينا شي واحد هو الموديل الدراري غوارديولا سي ان غران دونترينور
وي راه قراه بيلسا اونتر طون في الويكاند. ولكن درس الواقعيه واش هي عنده ساعه درس الواقعيه ماشي كل مره تشوفها. ولكن شوف كتوصل للكارد فينال ديال الشامبيونز ليغ ما عرفش شنو كيوقع ليه. راه قلنا هذيك المره راه ما عندوش ميسي، ما عندوش انيستا، ما عندوش كزافي. عنده دي بروين، عنده غوندوغان، عنده شوف شو اسمح لي، ميسي لك كزافي انيستا الاصرار على انك تلعب بلا افا سونتر في ماتشات بحال هادو. راه شوف راه يمكن لك تربح بلي كاليتي ديال لي جوار ديالك هنا. الا بغينا نديرو شويه كاع الكاريكاتور، زيدان هذه هي لا كاليتي ديالو، هي انه تيعرف ليكيب ديالو شنو هما لي كاليتي ديالها، صافي كيحاول يخلق تيطبقها. لا سيتوياسيون فوالا تيحاول يخلق لا سيتوياسيون وسط الماتش اديكوات للعابه ديالو باش انهم يخرجوا لا ميور بريستاسيون بوسيبل. غوارديولا عنده جوج ديال لي بروبليم هو انه il est très prévisible. سي فري كيحط اللعابه ديالو دائما في لا ميم سيتوياسيون اللي هي انني انا اللي غنشد البوسيسيون. اللي المشكل هي انك ملي كدير هذا البلان هذا كتخلق حتى لا ميور سيتوياسيون لدورتموند اللي اون ايكيب اللي الادور جوي سور لا كونتر سي افيك لي كاليتي دي جوار اللي عندها اللي ils adorent jouer sur la contre attaque. حاول انك تنوع وسورتو كيدخل لي ديرني ماتش بحال جو سي با واش عنده مازال الي ان بو رونكونيي كونتر مثلا ستيرلينغ باسكو ضيع عليه العام اللي فات لا كاليفيكاسيون. لعب لي ماتش لي ديرني ماتش كاملين لعبهم بستيرلينغ محرز، وصل الماتش ويقل ستيرلينغ. سي يقدر جيسوس يغبروا ثلاثه الماتشات يوصل الماتش ديال الشامبيونز ليغ يدخلوا تيتولار. اغويرو يمكن سلاغونج انه يكون بليسي باسكو مابقاش يعتمد عليه. اصلا ما كانش غيلعب. مي هنا كنهضروا على لي شوا ديال والكر. غبرتيه 10 د الماتشات، جاو جوج د الماتشات ملي قربات الشامبيونز ليغ دخلتيه لعبتيه جوج د الماتشات متابعين. كاسكو تو في كانسيلو كنتي كتلعبوا اريار دروا 5 ولا 6 الماتشات متابعين، وصل الماتش ديال الشامبيونز ليغ رديتيه اريار غوش ودخلتي والكر اريار دروا. علاش ما تلعبش بليكيب ديالك العاديه؟ لعب ستونز ودياز، لعب كانسيلو دروا، دخل سيدي ميندي ولا زينشينكو غوش. علاش انت كتفلسف بزاف؟ والله حتى نفس السؤال اللي بغيت نطرح لمسعود، واش بصح مسعود غوارديولا تيتفلسف بزاف؟ هي ماشي مساله كيتفلسف بزاف، دي فوا كيفكر خارج هذا وكيجيب لك دي كومبوزيسيون اللي خياليين بحال باش بدا مع الريال مدريد مثلا في لالي في البرنابيو بدون افون سونتر 1 4 4 2 عمرو لعب فيها وصدقات. وكاين شي مرات اللي ما كتفهمش علاش كتكون السيتواسيون اصلا ما تطلبش هادشي. لعب مع دورتموند لعب ب 4-3-3 ديالك بان افون سونتر بورتك العاديه باللعب اللي كونشريو العام طريقه باش تقسم على ليون، وسيرتو كنت هو اللي تجلس عباد الله نهار ليدز. فوالا فهمتيني. هذا المشكل ديال اوفر ريدين، يعني كيقرا الماتش بلا قياس، يعني فوالا هادشي ما في سيتواسيون فين ما محتاجش يفكر بزاف. وكاين مشكل والحاجه انا بالنسبه لي اللي كتفرقوا على كلوب، باسكو قبيله قلت انه اللي بالنسبه لي لا بريمير كايتي كلوب انه كيصلح اخطاء ويقدر يصلحها حتى وسط الماتش، ما عندوش مشكل يبان غلط. غوارديولا من الناس اللي كيموتوا مع لو رزيدي. فوالا بانت له هذه اللي هذه غيمشي معاها تيدخل فيها بحث كاع ولا يثبت انها هي اللي كاينه. واحد كيمشي في هاد لي براد فير هادو، وهاد القضيه بالنسبه لي هي اللي خارجه عليه في الوسط. والحاجه الثانيه مسعود اللي هي لو فات ديال انه مني كيبريباري الماتش. حيت انا جو كومبخون مثلا بحال فريق بحال الريال اللي بغينا ولا كرهنا نهار ايزون بيردو كيلكو جوار ما بدلوهمش بدي جوار بنفس الطريقه. يعني بعتي كريستيانو جبتي هازار اللي ما كيلعبش. المهم كتبقى لا كاليتي دو جو اللي تري بون مي نقصتي في لا كاليتي سكي كو خاصك تقرا الفريق الخصم ملي تكون داخل في ان ماتش. الباير ما تيقراوش الخصم، تيخلي الخصم يقراه بيان سور كيفرض سون ريتم. فوالا كيدخل بسون ريتم وهذه اللي عيبت على كلوب مع الريال في لالي. فوالا علاش غوارديولا اللي في باسا مع السيتي. انا اون مدرب ديال السيتي ندخل بالريتم، ندخل بالستيل ديالي وبالريتم ديالي وبليكيب تيب ديالي. علاش كنوصل حتى داك الماتش؟ علاش باسكو باغ اكزومبل جي بور من الكوتي غوش ديال دورتموند غندخل والكر.
علاش ما ندخلش كانسيلو وانا اللي داك الدروات انا اللي ناخذه وانا اللي نبريسي عليه. سيرتو هاد القضيه كتعاب على غوارديولا في لي ماتش ايليميناسيون ديريكت اكثر من الدوري، باسكو الشامبيونا عندك الوقت فين تطبق ديك لا فيلوزوفي دو جو ديالك. مي في دي ماتش ايليميناسيون ديريكت 90 دقيقه راه دورتموند دابا تربح 1-0 في الروتور غتقصي السيتي وسي فوزابل وليون دارتها وسي فوزابل سي فوزابل فيزيكمون لي جوار ديال بايرن سي اون ايكيب لي تري جون، ما عندهمش المشكل طلع الريتم حتى هي. سي فري كو ils vont commettre des fautes لي شويه ديال المبتدئين باسكو الدراري صغار ايتو، ولكن راه سي اون ايكيب اللي غتلعب معاك ما كاينش المشكل بالريتم اللي بغيتي باسكو سي اون ايكيب دو جون. اي افيك 5 شونجمون راه شنو غيتحيد ليا تلعب ليا 11 جوار يحيد لك 5 صغار ويدخل لك 5 صغار اخرين، ما كاينش المشكل. سي دي جوار البايرن دورتموند سي اون ايكيب اللي ما عندهاش المشكل انها تلعب معاك في دو جو اوفير. يعني المهم جو كومبرون با. انا يمكن نشوفوا انا تيبان لي غوارديولا غير بغى ما يخليناش نتفرجوا في بايرن بي جي ترونكيل، حيت نورمالمون كنا تنقولوا باللي الماتش كان غيكون بليي في لالي وما غتحتاجش تزابي مره تطلع على السيتي دورتموند. دابا هذا الماتش مازال فيه لونجو، مازال اونجو. انا بالنسبه لي غوارديولا الي اون تران دو بويكوتي فرقته، حيت باش انك تدخل واركر 2 الوغ كان عندك كانسيلو ترد كانسيلو 3 الوغ كان عندك زينشينكو ولا ميندي الوغ كان عندك ان ميليو اللي تلعبو تيبيك باين، عندك ستيرلينغ كيما بغا يكون واخا تيقفرها مي كي لي زعما فهمتي ما خاصك تفكر جوج المرات خصو يبقى تيتولير محرز ادروات ودخل جوج لقدام. فودن دار ماتش كبير تا فودن لا فودن ما نقولش لك زعما الا كان دخل تيتولير راه ماشي مشكل، ولكن كوميم لا انا متفق معك. ما يمكنش تجي تلعب في ان غرون رونديفو فرقه اللي ما عندهاش لي زوتوماتيزم ديال العام كامل. لو بروبليم سي كو انا بالنسبه ليا كون زعما باش نكون صريح كون جيت انا درت لا ليكتور ديال الماتش قبل من الماتش ديال دورتموند والسيتي كنتي كتشوف بان بوغ اون فوا السيتي ولات كتلعب بالميم افيكتيف 5 ولا 6 كانوا ستابل. فوالا كي اونشيني يعني نورمالمون بالنسبه ليا سي غوارديولا اللي اون تران دو بريباري ليفيكتيف تيب الشامبيونز ليغ. سيرتو انه في البريمير ليغ مرتاح. فوالا افيكتيف مرتاح عندك باش تورني ما كاينش المشكل. بريمير ليغ تقريبا ضمنتيها. شو ما تحشمش غير يقول راه ضمنها، ما كايناش تقريبا راه ضمنها غير باش بوغ ريستي بوليتيكمون كوريكت. قلبنا طيب جاوبنا بجوج دقه على بغيت نبقى بوليتيكمون كوريكت مع ديال صحاب المانيو مع صحاب المانيو باش ما يتقلقوش. الدراري بغيت غير نفتح واحد لا بارونتيز. غوارديولا ليترالمون تيلميذ ديال بيلسا، زعما سي با اون فاسون دو بارلي. غوارديولا تعلم يدرب من عند بيلسا، كاينين بزاف ديال لي زانترفيو بزاف ديال لي دوكيومونتير اللي تيهضروا على هذه القضيه. سي ان تري غران ادميراتور ديال بيلسا. قراه غير مؤخرا في الطريقه باش ليدز ربحات السيتي 2 تير كادري، 2 تير تو كور، جوج هجمات تو كور بجوج بهم دخلوا بالمقابل 29 تير ديال السيتي خسروا. ليدز ربحات السيتي ويمكن بيلسا فوالا و بوسيسيون بال بريسك ما كانتش عندهم كاع. يمكن بيلسا دايوغ راه تهضروا بعضياتهم جوست ابري الماتش، يمكن يكون عطاه شي كونساي باش ايفيتي اون موفيز سوربريز مع دورتموند. يقول لي جمع راسك جمع راسك ولا يديروا لك بحال هكا تاع دورتموند. قول لي راه ما عنديش، قال لي راه ما عنديش هالاند شوف عاوتاني كنجلس جزء كبير من الفرقه انه يخسر مع ليدز بديك الطريقه بالماتش اللي دار. زعما سي با اونتو ما فهمتي. ولكن شوف مسعود متفق معاك، ولكن راه سي فوزابل. راه عاوتاني دورتموند راه سي ان افيكتيف مايور كو سولوي ديال ليدز. ما ما يدخلش بالفرقه اللي دخل بها مع ليدز عاوتاني متفقين ورا. مي انا كنقول لك على لي زيدي دو جو. لا انت كيفاش كتفكر تلعب، حيت كيما بغا يكون واخا لي جوار غيتبدلوا مي لي زيدي ديال اللعب كيبقاو لي ميم. خاص غوارديولا
يثيق في ليكيب ديالو، يثيق في السيستم ديالو، ويدخل باللعابه ديالو ليكيب ديالو. ماشي تجي تقبل الماتش تدخل ليا والكر 2 وكانسيلو طردو طروا يبقى يرجع على رجلو اليمنيه كل مره. نو دخل بالليكيب ديالك تيب ودخل لعب كورتك. جو بونس كو كوميم في البدايه ديال الماتش، في البدايه ديال العام قلنا بانه الى ديفلوبي واحد شويه ديال لو ريكول، واحد شويه ديال لا ماتوريتي باش يعرف وقتاش يدير لا بوسيسيون، وقتاش يرجع يدير لا كونتر اتاك. سي كوم سا خصو surtout ça défensivement City ولات défense très solide. وي لو فو زعما داكشي رجعت ستونز والريكروتمون ديال دياز. سي وي دياز احسن ريكروتمون ديال السيتي. فهمتي اجوبه سريعه عند السيتي كيجبدوا الكارنيت شيك كيسنيو ديفونسور. ça sent la jalousie كخي يونس. يا شويه فرق كبير بين كاباك فيليبس فوالا ما كيعطلكش، هو ما عنده مشكل في الدفاع. يلا كومباني حيد 60 مليار باش جا ديال الدراري كل يتكس على قد لبس قدك يوافي شي يمشي للمول وشي يمشي للجوطيه كل على قد جوستومون. الدراري شوفوا كاين احتمال كبير ان البي اس جي تلاقى مع السيتي واننا نديروا بودكاست على هاد لا رونكونتر قبل من الدومي فينال. مي والريال كونتر غرانديوز. والريال كونتر تشيلسي ياك شو ما غنقول والو. ما فوالا سير الريال سير. درتي لي ترانزيسيون ماشي مشكل. درتي لي ترانزيسيون للماتش ديال بورتو تشيلسي اللي حتى هو نعطيو حقه. ميم سي ما نكذبوش على راسنا 2-0 في لالي. تشيلسي مع entraîneur اللي d'ailleurs كان عند البي اس جي توخيل. on dirait que c'est plus la même équipe. شوف نهار درنا البودكاست على البريمير ليغ قلت لك قلنا بانه الحفاره عزيز عليه الحفاره. راه هو جوج الماتشات متابعين ما لعبش الزياش. سي دايوغ في الماتش روتور نورمالمون خصو يلعب زياش. جو بونس كو دابا خلا زياش يريكوبيري من اونتر غيمي ديك لا فاتيك موريتانيا عندهم ميت سنه في لافريك. هذاك السيد كيعيا بزاف. دونك جو بونس كو الروتور راه غيلعب حيت ما جوسكا بريزون راه دو ماتش متابعين ما لعب فيهم حتى دقيقه. توخيل كوميم واخا عزيز عليه الحفاره الى مونطري كو عزيز عليه ان جوار. كونتر كريستال بالاس عطاه واحد 8 دقائق. ايه زعما قال لي 83 بوستوفاتيتش. مي فوالا تبقى. انا الصراحه تفرجت في الاعاده ديال بورتو تشيلسي باسكو بيان سور ما كنت نتفرج في ليفربول الريال وبان لي واحد اللاعب اللي ما عرفتش علاش ما معطيهش حقه في الهضره اللي هو ميسون ماونت. اكتشاف ديال لامبار ان تري تري غران جوور فريمون ما نقولها بهذه الطريقه. بالعكس بدر ملي درنا بودكاست على بريمير ليغ شكرناه ايبر بزاف. ما تندويش عليه قررنا بلي زيلوج باسكو تنهضر ميم مع الصحافه الانجليزيه وعلى بلاصه جوور اونغلي ديال الانجليز اللي نورمالمون عزيز عليها مع الترقيع. اللي نورمالمون الصحافه اللي كتقلب غير على ان جوور غير شي شويه وكتبقى تشكر فيه حتى كيولي منفوخ. يمكن حيت سي با ان جوور في لاطاك، سي با ان ليليي ولا ان نوف باش انهم يغوتوا بزاف. سي ان جوور اللي ماشي غير شوف والله ما عرفتينا صحافه تشوفونا طلع لي في صحتي ما يسون ويلي انت ديما تدوي عليه. والله ما عرفتينا صحافه تشوفوا الدراري ديجا ماركا في الفيل ولا شوف بلو سيريوزمون لعب كبير وسورتو لا فيرساتيليتي ديالو اللي مهمه. كيقدر كيعطيك حلول تكتيكيه كبيره. تقدر تلعبوا في الليل، تقدر تلعبوا 8، تلعبوا مور كاع في ديك التشكيله ديال سابان بلو خصك جوج مور لافا سونتر يكون واحد منهم هو يعني فهمتي تيقدر يلعب في 3-4 بوست وعنده حتى هو دي كاليتي سوا كو سوا د لا باس ولا فيزيون ديستريبيسيون كو سوا الفينيسيون كيدخل الكاري تيتيري من بعيد. كيشبه لواحد الجوار كان كيلعب في ليفربول سميتو شنو سميتو داك اللي زلق
جيرار. سي ان بتي بو البروفيل متشابه ولكن شوف نو لا جو بويسونس اللي ريكول الفوليوم كيتشابه دو ماشي دابا. شويه مع جيرار. كاين دي سيميلاريتي في انه فيرساتيل، كاين لا فراب من انا بعيد، كيدخل الدراري الكاري، مي كاين واحد شويه د الفرق في الليدرشيب، في البويسونس، مي سا في الريتم دو جو. لا جو سابخون بونس غنظلمو ماونت جيرار الا الي كنكومباريوه مع جيرار من دابا. شوف جيرارد كابيتان ديكيب ليفربول في لاش فوالا ماتش 23 ans جيرارد كابيتان ديال ليفربول. ما كنكومباريش جيرار فوالا غون joueur mais je dis que Mount ça me rappelle سي شويه سي كاين لي سيميلاريتي انا سي متفق. حتى مع لامبارد دايور اللي ديال اكتشف. اللاعبين. مي الديمونسيون ديفونسيف جيرارد مثلا ما كاينش فيها دي سيميلاريتي مع ميسون مونت. لا مي الكاباري ديالو الجو تيت il est plus ancré شويه لاطاك par rapport à جيرار. بيان سور. داكشي علاش انا مي واش قارنتو ريماركي بلوس مع لامبارد كو مع شي سيزون د البريمير ليغ بحال جيرارد سناو. هادشي الدراري ماشي باغ مونك دو ريسبي لبورتو مي وي بورتو قدروا يقصيو لا يوف بسيناريو في شكل مع توخيل جو بونس با واش غتعاود درتيها بيرلو اونترينور ما عندوش بزاف ديكسبيريونس ولا نقدروا نقولوا ما عندوش ليكسبيريونس توكو ما غاديرهاش بتوخيل جو بونس بلا ما نبقاو نكثروا في الهضرات تشيلسي دايزه يعاودوا يربحوا ماشي دايزه يعاودوا يربحوا ماتش غير ماتش من غير لو فيت قلنا شفنا الانترفونسيون ديال المدرب ديال بورتو اللي خرج بواحد التصريح قال لهم بلي فوالا خرج بواحد التصريح قال لك بلي كيتوعد فيه تشيلسي كيقول لهم ils ont uriné في لي فيستير و سي ان غران مونك دو ريسبي و سا فا ايت لا موتيفاسيون بور نو باش اننا نمشيو ماركو كيس ديال البيوت في ستانفورد بريدج. كون سي سا تيحاول يدخل شويه في الحرب النفسيه ولكن شوف ابري انا كيعجبني هاد ليطا ديسبري الانتحاري ديال المدربين. شي بغيت نقول انا المفروض عليه روتور اللهم نمشي بعقليه درابح واخا صعيب نمشي بعقليه ديال لا فونجونس بحال داخل نتحارب. لو سول تروك اللي يقدر يوقع وتقدر تكون مزيانه للبوبليك ديال ليفربول هو يتعطبوا لعابه في تشيلسي هو تكون اون اغريسيفيتي عند لعابه بورتو. لا مزيان ما كاينش المشكل ديك الساعه يولي زياش يلعب تيتولار فوالا كلشي ديالنا رابحين. كنت باغي نجبد معكم ما كنظنش الماتش فيه بزاف باقي ما يتقال. لا ما فيهش بزاف ما يتقال. كتبان تاهل كلير ديال تشيلسي كليرمون. بغيت ناخذ معكم واحد 2 مينوت نهضروا فيها بيسكو ما كاينش بزاف الهضره على تشيلسي بورتو. ما كرهتش نهضروا على ساوث جيت 2 مينوت لي شوا اللي عنده. هادي غير بارونتيز نفتحوها باش نختموا على ليكيب دونجلتير وعلى البوتونسيال اللي عندهم هذا العام. واش بحال العاده كلشي غيبقى يشوف في الانجليز ايكيب اللي تقدر تلعب على اللورو وغيتعاود نفس السيناريو اللي وقع في لي زورو بريسيدون ولا ساوث جيت تتشوفوا باللي هذا الصيف يقدر يدير شي حاجه مع الانجليز. ممكن شونس يدير شي حاجه بلي شوا اللي كيدير في التجمعات الاخرانيه بلا كونسيستونس في 11 اللي كتدخل. هو براسو مازال دابا شحال من عام هو ما عارفش ما عندوش 11 تيب فيكس دابا على الورق كاين حتى عند السبريون سور بابي السبريون كيدوزو من بيريود ترانزيتوار. هذا راه عنده لي جينيراسيون اللي مزيانه خصو يدير مفروض يدير بها شي حاجه. فوالا سور وسورتو كان دوينا على التراكمات راه 2018 داروا معاه دومي فينال ديال كاس العالم. سي دونك تدخل على لورو كفافوري. لي بيرفورمانس اللي كنشوفوا في الاقصائيات هذاك الشيء بعيد على الستاتيو دو فافوري في لورو. فوالا اي سورتو ماشي بحال كرواتيا مثلا ولا اللي كانت اون فان جينيراسيون على كوب دو موند. انت فهمتي فرنسا ولونجلتير سي اون كونتينيتي بحال ان بو بري بحال بلجيك يعني كاع لي دومي فيناليست تابار لا كرواتيا راه كانوا شتي باش بقيتي في هذا النقطه فرنسا غير ابوي عليها. شتي لا كوب دو موند 2018 ديال الانجليز سي ليكيفالون د لا كوب دو موند 2014 فرنسا. ديال ديسمبر. سي اول كومبيتيسيون غيديروا مجموعين وغيكبروا موراها في لورو 2016 وغيديروا كاس العالم في 2018. الانجليز داروا الكوب دو موند 2018 بور لا بروميير فوا داك الجيل بيناتهم
هم يكونوا مزيانين في لورو، وما كيبانوش ان كاين شي تراكمات اللي زعما كيتحسنوا كيزيدوا لقدام، بحال ديك لو كومبيتيسيون حدث معزول ديك كاس العالم 2018 حدث معزول، والقرعه كانت ساهله، طحتي غير مع كولومبيا في الكار، يعني اكثر من انه خدمه وشي حاجه اللي كنشوفوها كتحسن ماتش مع ماتش. ساسون مسعود كو ساوثغيت كوميم من 2018 لدابا بانوا ليه بزاف ديال اللعابه اللي نورمالمون كيطيحوا اكزاكتومون على مكامن الخصائص اللي كانوا الخصائص اللي كان عندهم الخصائص اللي كان عندهم في ليكيب، اي بورتون ما عرفش كيفاش انتغري هادشي في ليكيب. شوف وكتبقى بزاف كيبان بانه كيتاثر شويه بالصحافه، وصعيب انك ما تاثرش بالصحافه ديال لونجلتير. مثلا كاينين في دي بوست اللي عنده دي جوار وهضرنا عليها المره اللي فاتت، واش بحال مثلا في ليزاليه واش غيدي سانشو ولا غيدي لينغارد ولا غيدي، كاينين بزاف ديال اللعابه عنده لومباغا دو شوا. مي خصو يفكر انه، والمشكل هو انه ديما كان كيبدل غير في لي زابيل ديالو على حساب شكون اللي طالع عليه لا كوت في البريمير ليغ كيعيط. إلا با ديك لا طوندونس بحال ديال ديشون مثلا اللي عنده اون ايكيب، ولا بحال رونار ملي كان في المنتخب جي ان سيستيم جو اون ايكيب جو غارد ليكيب كنبدل اللعاب ولا جوج. نو هادشي اللي قال مسعود ما كايناش كونسيستون، ما كايناش كاع كونتينوي. بحال مسابقه طرات مع منتخب اخر وغير على الله بسبب القرعه وبسبب هذا. فوالا اكزاكتومون. باش نكونوا واضحين الطريق للدومي فينال كانت عندهم ساهله، جروب حامض، كارت فينال مع كولومبيا ما عقلت سامع من الويتيام، ما كانش جو بوست شي خصم كبير، ولا دومي فينال راه كانت مع كرواتيا اللي غير اندر دوغ وجرج راسك البرولونغاسيون قلبت عليك الماتش المور ما كنتي رابح. فوالا هاد لو ديبا هذا جي في اكسبري انني نجبدو باش سي ان بتي كلان دوي شنو كيتسنانا في هذا الصيف. صافي فريمون بليزير انك تفكر في شنو جاي، لورو، الكان، كوبا امريكا، الكره شي حاجه زوينه بزاف دوطون بليس فاش تفكر في شنو جاي في الصيف. اون اتوندون تحيه للعابه على هاد العبوديه هادي ديال هاد العام هذا اللي دايزين منا، ولكن فهمتي صانو فيه بليزير حنا جوستومون بزاف الكالندريه تاع هذا يمكن ديبا نقدروا نجبدوه في دي بودكاست جايين على لافار، على لي ليميت ديال ان ايتر هيومان شنو تقدر تطلب منه فيزيكمون، وعلى لامباكت ديال هاد السيزون على لو سبيكتاكل، حيت ما نكذبوش على راسنا يمكن تنشوفوا في اون سيزون اللي من اقل السنوات من ناحيه المتعه، تنقصد بها سكي تكنيك، واللعابه تتحس بهم فيزيكمون ابو يسوفي انك تشوف لي زانفيرموري الفراقي الكبار باش تفهم هاد القضيه. كلشي تمحن هاد العام بدرجات متفاوته، ما كلشي تمحن، كلشي واكلها فوالا. دونك ما بقى لي الا نشكركم الدراري، ونقول للناس اللي تسمعوا لنا مبروك عواشركم. ان شاء الله هاد لي ماتش ديال الشامبيونز ليغ غنتفرجوا فيهم في رمضان. نتمناو ان الطبق اللي عطيناكم ما يكونش كيقهم بزاف. جو بونس حاولنا نجيبوا الدور على كاع الماتشات، شكرا ونجيبوا الفطور فوالا. سيتي سا البيت. دونك ديسي لي ماتش روتور ان شاء الله غنهضروا عليهم. ديسي لا تهلاو في راسكم بزاف. باي باي.